السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دكاترتنا وحبايبنا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم يا شباب حبايبنا طلبة تانية ثانوي في مراجعة شهر مارس. بإذن الله يا صديقي ان شاء الله احنا هنراجع معاك كل المحتوى اللي عندك في الشهر بتاع شهر مارس وشهر فبراير معانا كمان، من حيث الباب الأول كامل ومن حيث يا سيدي ان شاء الله الجزء اللي داخل عندك في الباب الثاني. كلمتين بس قبل ما نبدأ. المراجعة دي مش معمولة ليك ان انت تخش امتحان شهر مارس تجيب لي درجة ولا درجتين. المراجعة دي معمولة لحضرتك ان انت بأمر الله كده تقفل على الباب الاول من حيث الشرح ومن حيث الحل، والجزء اللي داخل عندك في الباب الثاني سواء انت طالب ازهر سواء انت طالب عام، فانت صدقني هتستفيد جدا جدا من المراجعه دي. ليه؟ اخويا اللي بيبعت لي مستر انا والله فاهم بس ما بعرفش احل، او اللي باعت لي مثلا يا مستر احنا عايزين نحل اكتر ونطبق على المعلومات اكتر، واللي باعت لي مستر احنا محتاجين نشوف اسئله جديده. مفيش مشكله، احنا بامر الله وفرنا لك في المراجعه دي 160 سؤال بامر الله. همسك لك كل سؤال هشرحه لك وهحله لك، وكمان عاملين لك هنا بوسترات وعاملين لك ملزمه فنيات. بص انت بامر الله بامر الله بامر الله هنا في 3 ملازم، ملزمه فنيات، ملزمه بوسترات فيها الشرح كامل، وعندك ملزمه ال 160 سؤال. طلبتنا طلبه السناتر بامر الله هنوفرها لك في السنتر، طلبتنا طلبه اونلاين انت اكيد نزل لك الموضوع ده على جروبات الاونلاين بتاعتنا. فقبل ما نبدا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. يلا بينا نبدا. قبل ما نبدا مع حضرتك كده، دي ملزمه الاسئله عندك، واحنا كمان وفرنا لك ملزمتين. دي ملزمه البوسترات، ملزمه بوسترات ملزمه شيك ان شاء الله بامر الله هتغطي لك على كل فكره، وكمان في مذكره للفنيات. ادي مذكره الفنيات دي يا عمنا مثلا بتتكلم على اهم الصيغ، الحاجات اللي احنا محتاجينها مثلا نحفظها كصيغ. دي مقارنه ما بين الرابطه الايونيه والرابطه التساهميه. دي مثلا ازاي يا مستر بنعرف فرق السلبيه لما فرق السلبيه يبقى صفر بيبقى نوع الرابطه ايه. كل الكلام الجميل ده دي فنيات. معلش الطالب اللي هو مش عايز يسيب فتفوته في الباب، فصدقني الفنيات دي هتعجبك جدا جدا. بص كل الفنيات اللي عندك، كل موضوع التهجين وكل الكلام الجميل الحلو ده. فعشان ما نضيعش وقت كبير تعال نمسك الاسئله واحده واحده، ولو احتاجنا لحاجه من هنا هنرجع لها بامر الله. ركز بقى معايا وصلي بيا على النبي. فوق بقى فتح الجمجمه دي بالله عليك النهارده وركز، عشان احنا معانا 160 سؤال فاحنا ورانا قصه سفر، فحضرتك ركز. بص نبدا باسئله الاختيار المتعدد. بيقول لك ايه الفكره الاولى؟ احنا الدرس الاول يا مستر كان بيتكلم على حاجه اسمها مفهوم التفاعل الكيميائي، وكانت كل العناصر يا مستر زي الفلزات ولا فلزات واشباه الفلزات كانت بتميل للدخول في التفاعل الكيميائي عشان يبقوا شبه اقرب غاز خامل. ليه؟ لان الغازات الخامله يا مستر تتميز باكتمال مستوى الطاقه الاخير. بمعنى يعني يا عمنا هتلاقي ان الغازات الخامله مستوى الطاقه الاخير بتاعها مكتمل، وهتلاقي دايما ان الغازات الخامله تنتهي بالمستوى الفرعي NB6. يعني مستوى فرعي بي مكتمل. مستر هل كل الغازات الخامله كده؟ ما عدا الهيليوم، لان الهيليوم توزيعه الالكتروني 1s2. فلو انت شفت 1s2 او لقيت ان التوزيع بينتهي ب NB6 اعرف ان ده غاز خامل. طب ايوه ايه القصه برضه يا حبيبي؟ ما هو الغاز الخامل لا يدخل في التفاعلات الكيميائيه في الظروف العاديه لانه اصلا مستقر. فركز بقى معايا. بيقول لك عنصر تركيبه الالكتروني نيون 10 3s2 3s2 3b6. مستر اقفش، انت قلت لي 3b6 اهو كده يا مستر. انا كده اتاكدت ان الباشا ده بيتكلم على غاز خامل. خلي بالك الفكره دي بتتكرر كتير، فانت سواء انت خدت الشرح ما خدتش الشرح انا بشرح لك ففوق. فهو بيقول لك يا مستر العنصر ده لا فلز ما حصلش، العنصر ده خامل. العنصر ده خامل العنصر ده خامل العنصر ده فلزي لا، العنصر ده خامل. طب مستر هي العناصر الخامله احاديه الذره ولا ثنائيه الذره؟ فوق بقى معايا وصلي بينا على النبي. احنا لما جينا اتكلمنا على الغازات الخامله مين هم يا مستر؟ افتكرهم من كلمه هناك زر. هيليوم، نيون، تعالى بس نمسح الحته دي كده. مسحي معانا ياما، مسحي معانا ياما، احنا اسفين لحضرتك. يلا هيليوم، نيون، ارجون، كريبتون، زينون، رادون. حتى العدد الذري بتاع الهيليوم كان 2، النيون 10، الارجون 18، الكريبتون 36، الزينون 54، والرادون 86. عشان خاطر ربنا يحفظ الاعداد الذريه ويحفظ الغازات الخامله. ماشي يا مستر. مالهم دول؟ انا عمري ما قلت لك ان الهيليوم ده HE2 ولا عمري ما قلت لك الارجون AR2. فالغازات الخامله هي غازات بس احاديه الذره، على عكس الغازات الثانيه مثلا زي غاز النيتروجين N2، اكسجين O2، الهيدروجين H2. العيله التو مين عيله التو دول؟ اللي هم اكسجين، هيدروجين، نيتروجين، فلور، كلور، بروم، يود. تاني هتلاقي دول يا مستر على الصيغه الثنائيه، ولكن الغازات الخامله على الصيغه الاحاديه. هتلاقي يا عمنا ان هي تتكون من ذره واحده. فالباشا ده عنصر خامل احادي مين؟ الذره. ودي اجابه السؤال الاول عندك. خش على السؤال الثاني، فكرته حلوه ولذيذه. بيقول لك ايه؟ 4 عناصر تركيبها الالكتروني في مستوى الطاقه الخارجي هو مستوى الطاقه الخارجي اللي هو مستوى التكافؤ. تمام؟ اخر مستوى بمعنى صح. ما العناصر التي تكون روابط كيميائيه مع بعضها؟ وقف عند الكلمه دي بس ثانيتين كده. مستر عشان نكون رابطه كيميائيه لازم يكون فلز مع لا فلز ويكونوا رابطه ايونيه في الغالب، او يكون يا مستر لا فلز مع لا فلز. مستحيل فلز مع فلز. معايا؟ طبقا لمنهجنا. فنبص كده عندك واحده واحده.
بيقول لك العنصر دبليو تركيبه الالكتروني NS2NB5. NS2NB5. مستر لو انا عايز اجيب رقم المجموعه، كنا يا عمنا بقول لك لو المستوى او عموما يعني لو العنصر ينتهي بالمستوى الفرعي بي وانت عايز تجيب رقم المجموعه، اجمع الرقم اللي فوق البي مع الرقم اللي فوق الاس. 5 و2 7. يبقى العنصر دبليو ده في ال7A اللي هم الهالوجينات. يعني ممكن يكون الفلور، ممكن يكون الكلور، ممكن يكون البروم، ممكن يكون اليود. مستر ما تكملش، ده الباشا بينتهي بان بي 6. زد ده غاز خامل، والغازات الخامله لا تدخل في التفاعلات الكيميائيه. فلو انت شفت زد متحد مع اي حد قول له يا عمنا خد بعضك وروح روح، لان انت كده بني ادم ما بتفهمش. ليه؟ لان زد ده غاز خامل مش هيتفاعل. فبص مثلا العنصر زد مع العنصر واي، روح مش عايزينك. العنصر اكس مع العنصر زد، احنا اسفين لحضرتك، زد اصلا مش هتفاعل لان ده غاز مين؟ خامل. يا مستر انت عرفت ازاي ان هو غاز خامل؟ يلا يخرب بيت دماغك، ينتهي بالان بي 6. تمام؟ طيب مستر ما تكملش، ادي كمان اكس ينتهي بالمستوى الفرعي مين؟ ينتهي بالمستوى الفرعي بي 6. برضه اكس غاز خامل اهو، اكس ده كمان غاز خامل. فما ينفعش اكس برضه يتفاعل مع حد، فتقول لي ان العنصر اكس مع العنصر دبليو، اقول لك روح، لان اكس ده غاز خامل لا يدخل يا مستر في التفاعلات مين؟ الكيميائيه، فمش هيعرف يكون عندك روابط. فالاجابه عندك الف من غير ما تبص اهو. ادي العنصر واي ينتهي بالتوزيع الالكتروني ان اس 1. ففي الغالب دي المجموعه، او عموما يعني دي المجموعه 1 ايه. ليه؟ لان انت نهيت بالاس، وانت عايز تجيب رقم المجموعه، الرقم اللي فوق الاس بحط جنبه حرف الايه. فانت تبع المجموعه 1 a. فانت في الغالب يا عمنا دلوقتي انت عندك بتتكلم لو واي ده من ال1 a وده من ال7 a، فاكيد ده فلز وده لا فلز. فلز مع لا فلز 1 a مع 7 a تنشا رابطه ايونيه قويه ما بين ال1 a وال7 a. فكده مثلا هنا في رابطه كيميائيه ايونيه كمان هتتكون، وكمان الرابطه دي هتتكون لان ده فلز وايه ولا فلز. فالاجابه عندك الف. اظن لو انا بكمل معاك او بتكلم معاك كتير في السؤال، بس انا بحاول ان انا اشرح لك. خش عندك على سؤال رقم 3. طيب سؤال رقم 3 بيقول لك الشكل المقابل يوضح التوزيع النقطي لبعض العناصر، ادرسه جيدا ثم اجب عن الاسئله التاليه. طيب بصينا على اكس لقيناها مستر في الكترونات غلاف تكافؤ ومصر هي النقاط دي. لا يلا احنا خدنا حاجه اسمها نموذج لويس النقطي. نموذج لويس النقطي، لويس كان بياخد العناصر وبيتكلم على الكترونات غلاف تكافؤها، وبيمثل عن كل الكترون في غلاف التكافؤ بنقطه. يعني مثلا العنصر ايه ده عنده 2 الكترون في غلاف التكافؤ. قلت له يا مستر بس خلاص ده الهيليوم. يلا يخرب بيت دماغك، الهيليوم ليه؟ قلت له يا مستر مش الهيليوم عنده عدد ذري 2؟ يعني يوصفني اقول لك هي بص هي مش منهجيا قوي، بس الهيليوم ده يا عمنا هو عنده عدد ذري 2، بس احنا ما بنعملهمش فرادة، احنا بنخليهم ازدواج على طول كده. ليه؟ مش عليك معايا. فانت استبعد ان ده الهيليوم على طول، يعني مالكش دعوه، ده مش الهيليوم، ده عنصر من ال2A، لان انا عرفتك وشرحت لك قبل كده. تعالى يا عمنا نجيب البوستر اهو. بص مثلا ان عناصر ال1A زي الصوديوم مثلا، الصوديوم عدد ذري 11، انا هكبر لك فالبتاع هتاخد لها وقتها بس على ما ايه بتظهر شويه، فاعذرني بقى، اعذرني، دردش معايا عادي لحد ما البتاع تتعدل، الشاشه بعافيه مالناش علاقه. ادي مثلا عندك الصوديوم عدد ذري 11، الصوديوم عدد ذري 11 فتوزيعه 2 8 1، فلقينا ان الصوديوم اهو بيتحط يا مستر عليه الكترون واحد. طب المغنيسيوم عدد ذري 12 اهو Mg 2 8 2، فادي الكترون وادي الثاني. فالصوديوم ده من ال1A عنده الكترون في غلاف التكافؤ يعني عنده نقطه واحده، المغنيسيوم من ال2A عنده 2 الكترون في غلاف التكافؤ فعنده نقطتين، وكذلك الامر الالومنيوم من ال3A عنده 3 نقاط، والسيليكون من ال4A عنده 4 نقاط، وهكذا. فاحنا لو بصينا تاني على عندنا ده يا عمنا احنا عرفنا عنده نقطتين يبقى من 2A. مستر ده عنده 8 يبقى ده من المجموعه الصفريه، يبقى زد ده غاز خامل من غير ما تفكر، ده تبع المجموعه الصفريه. واي عنده نقطه 2 3 4 5 6 7، يبقى انت من ال7A، يبقى انت هالوجين، يبقى انت لا فلز. اكس عنده 3 نقاط يبقى انت من ال3A، يبقى انت فلز. خلاص يا عمنا واحده واحده بقى. بيقول لك اولا العناصر التي يمكنها ان تتحد مع بعضها البعض. ممكن نتفق اتفاق، احنا مش لسه قايلين دلوقتي من شويه ان الغازات الخامله ما تتحدش؟ طيب فاي حاجه فيها زد ما تنفعش، واي مع زد ما تنفعش، زد مع اكس ما تنفعش. اتفقنا كده؟ طيب ركز. ينفع فلز مع فلز؟ ما حصلش يا مستر، قلت لي فلز مع لا فلز او لا فلز مع لا فلز. فما ينفعش تقول لي 2A مع 3A، لان ال1A وال2A وال3A دي فلزات، فما ينفعش 2A مع 3A، يعني ما ينفعش اكس مع اي، ما ينفعش اكس مع اي. طب مستر ينفع اكس مع واي؟ ينفع. طب ينفع بتاع ده اي مع واي؟ ينفع، لان ده فلز وده فلز وده لا فلز، فاي فلز مع لا فلز ينفع، ولكن فلز اللي هو اكس مع فلز اللي هو ايه ما ينفعش. طب هنختار مين في الاختيارات؟ قال لك ان انت ايه رايك في واي مع اكس؟ واي ده من ال7A ده الهالوجينات، واكس ده فلز من ال3A، فخلاص هتبقى يا مستر واي واكس. خش على السؤال اللي بعديه، نفس السؤال على فكره، احنا في نفس السؤال. جميع العناصر التاليه لا يمكنها ان تتحد مع بعضها.
ما عدا. بص يا عمنا، عندك دلوقتي لو جينا اتكلمنا عندك على زد ده غاز خامل معايا، ففعلا زد مع ايه مش هينفع يتحدوا مع بعضهم. هو قال لك كل دول مش هينفع يتحدوا مع بعضهم ما عدا واحد بس اللي يعرف يتحد مع بعضه. زد مع ايه ما ينفعش فعلا، انت كلامك صح، ده مش هيتحد مع بعضه. زد مع اكس برضه انت كلامك صح. طيب واي مع ايه ولا اكس مع ايه؟ وحد الله، احنا كده كده اتاكدنا ان دول مش هينفعوا يتحدوا مع بعضهم، واحنا عايزين اللي يتحد. ليه دول مش هيتحدوا مع بعضهم؟ عشان زد ده غاز خامل. طب بص جيم وبص ده، واي ده يا مستر من ال7 ايه، ده لافلز، ده لافلز. ايه ده لسه عارفينه من فين ايه ده من ال2 ايه، فده فلز. مستر انت كنت قايل ان الفلز يتحد جدا مع اللافلز عادي ويكونوا رابطه ايونيه في الغالب. طب تعالى بص عند ده، اكس مع ايه؟ مين اكس؟ ده من ال3 ايه، ده فلز اهو، ده كده فلز. مين ايه؟ ده فلز برضه يا مستر من ال2 ايه. فخلاص يا مستر فلز مع فلز ما ينفعش يا مستر، ده كده ما ينفعش ما ينفعش ما ينفعش. احنا اسفين، هو عايز الاجابه، هو بص عشان بس ما نسرحش، هو عايز الاجابه اللي بيقول لك ايه؟ انا بقول لك كل دول ما بيتحدوش ما عدا واحد بس اللي بيتحد مع بعضه. احنا اتفقنا ان ده مش هيتحد عشان عنده غاز خامل، وده مش هيتحد عشان عنده غاز خامل، وده فلز مع فلز برضه، الاثنين دول مش هيتحدوا مع بعض، ولكن الفلز مع اللافلز هيتحدوا، اللي هو واي مع ايه. احنا لسه اصلا جايبينها من فوق معايا، صلي على النبي بقى. ركز ركز ركز. نخش بعد كده على السؤال اللي بعديه. عنصر يكون جزيء ثنائي الذره. بص العنصر اللي بيكون جزيء ثنائي الذره، احنا مش هنتكلم على فلز دلوقتي. ليه؟ لان انت لو بتتكلم مثلا على ايه فين ايه اهو 2A تبع المجموعه 2A، يعني مثلا زي المغنيسيوم، عمرك شفت الام جي 2 ما حصلتش. فهو عموما يا مستر، مش هيبقى فلز، يعني مش هيبقى ايه ومش هيبقى اكس. طب زد ولا واي ده كان يا مستر تبع المجموعه 7A الهالوجينات، يعني اللي هم مين؟ اللي هم الفلور والكلور والبروم واليود. تيجي تقول يا مستر ما تكملش خلاص، ما الفلور F2 والبروم Br2 والكلور Cl2 واليود I2، فهو فعلا الواي. مستر ليه ما ينفعش زد؟ يلا يا زد ده غاز خامل، والغازات الخامله لسه متفقين من شويه ان هي احاديه مين؟ الذره. طيب كده خلصنا السؤال رقم 3. السؤال رقم 4 بيقول لك يوضح نموذج لويس النقطي. اتفقت معاك من شويه وشرحت لك والله ان احنا عندنا عالم اسمه العالم لويس، عمل لنا نموذج مبسط. النموذج المبسط بتاع لويس ده كان بيعبر عن الكترونات غلاف التكافؤ. فهل هو بيعبر عن عدد بروتونات النواه؟ لا. هل بيعبر عن عدد الكترونات الذره؟ ما حصلش. يا مستر مش انت بتقول لي بيعبر عن الكترونات غلاف التكافؤ؟ الكترونات غلاف التكافؤ اللي هو اخر مستوى معايا منهجيا يعني. لكن يا مستر مش كل الكترونات الذره. طيب عدد الكترونات المستوى الخارجي، ما هو المستوى الخارجي ده يا مستر هو الكترونات غلاف مين؟ التكافؤ. فالاجابه عندك دي. عدد الالكترونات التي تفقدها او تشارك بها الذره، لا، هو بيعبر عن عدد الكترونات المستوى الخارجي. طيب سؤال 5. سؤال 5 بيقول لك عنصر اكس يقع في العمود ال 13. دي عايزه واد صايع، واد قاتل كده، فاهم هو بيعمل ايه. ايه العمود ال 13 ده؟ يلا يخرب بيت دماغك. تعالى لو جينا اتكلمنا عندك في الجدول الدوري، ادي العمود 1A ده العمود الاول، اللي بعديه المجموعه 2A، يبقى تاني ادي المجموعه 1A ده العمود الاول، المجموعه 2A ده العمود الثاني. بعد كده عندك 10 اعمده في الفئه دي، كده 12 عمود. يبقى العمود ال 13 هو اول عمود في الفئه بي اللي هو المجموعه 3A. ما هو بص 1A 2A بعد كده الفئه دي، بعد كده تبدا 3A. يبقى العنصر اكس يقع في العمود ال 13، يبقى خلاص انت بتتكلم كده على عمود اللي هي المجموعه بتاعت ال 3A. فان عدد النقاط حوله حسب نموذج لويس. انت مش تبع ال 3A يلا؟ قال لي ايوه يا مستر. يبقى كده اكس ده طول ما انت تبع ال 3A يبقى حوالي 3 نقاط اهم، 3 نقاط. الاجابه عندك هتبقى 3 الف. سؤال 6 من الاسئله الجميله الحلوه. نموذج لويس النقطي لايون البروميد. خلي بالك انا ما قلتلكش البروم، انا قلت لك لايون البروميد. طب هو البروميد ده او البروم عموما فلز ولا لا فلز؟ لا فلز. يفقد ولا يكتسب؟ يكتسب. متحولا لايون سالب. فمتحولا لايون موجب ما تنفعش. يبقى الاجابه لا تبقى ب لا ج لا د. طب معلش يا مستر هو البروم انا ما اعرفش العدد الذري بتاعه، يعني ما هعرفش يعني مثلا صدم كنا عارفين 2 8 1 فاحنا بنعبر ان هو عنده نقطه واحده عشان احنا عارفين ان مستوى الطاقه الاخير عنده الكترون. انا البروم مش حافظ العدد الذري بتاعه، وانا قلت لك ان انت مش محتاج تحفظ العدد الذري بتاعه. تقول ازاي؟ اقول لك لان الفلور والكلور والبروم واليود احنا حافظينهم هم تبع المجموعه 7A، فاكيد يا مستر هم حواليهم 7 نقاط اهو، نقطه 2 3 4 5 6 7. تقول لي يا مستر ماشي كلامك جميل، دول 7 ودول 7 ودول 8، بس خلي بالك دي كده توزيع لويس النقطي للذره،
انا عايز الذره ولا عايز الايون؟ لا انا عايز الايون. يعني ايه بقى ايون؟ اكتسب الكترون، مش انت تبع المجموعه 7 ايه؟ هتكتسب كام الكترون؟ الكترون واحد. فحضرتك لما هتكتسب الكترون هتتحط عليك شحنه سالبه، والالكترون اللي انت اكتسبته ده هتروح تمثله اهو، ادي الالكترون. فهتعمل كده يا مستر بين اقواس وتقول ان هو اكتسب الكترون، لان انت حضرتك بتتكلم على الايون مش على الذره، صح؟ انا كنت تبع المجموعه 7 ايه، فانا حواليا 7 نقط، لما اكتسبت الكترون بقى حواليا 8 نقط، فاللي حواليه 7 دي ما تنفعش، واللي حواليها 7 دي ما تنفعش. يبقى الاجابه عندك تبقى مين؟ د اهو، ادي الايون البروميد حواليه 8 نقاط اللي هم السبعه بتوعه والواحده اللي اكتسبتها، وعشان هو اكتسب واحده فاتحطت عليه شحنه ايه؟ سالبه، فالاجابه عندك د. سؤال رقم 7. سؤال رقم 7 بيقول لك اي مما ياتي يعبر عن عدد الالكترونات الحره وعدد الكترونات الارتباط. نقف بقى دقيقتين. ايه يا مستر موضوع الالكترونات الحره وموضوع الالكترونات الارتباط؟ عمنا لويس لما جه اتكلم علينا وقال لك ان في حاجه اسمها الكترونات حره وفي حاجه اسمها الكترونات ارتباط. طب نجيب بوستر الشرح بتاعنا. يا استاذ لويس، نعم. حضرتك قسمت ازواج الالكترونات لحاجتين، قسمته لي لزوج حر وقسمته لي لزوج ارتباط، وقال لك ان الزوج الحر ما اسمه زوج حر يبقى هو الذي لم يدخل في تكوين او المشاركه في تكوين الرابط. يبقى يعني ايه زوج ارتباط؟ بس ما تكملش. هو الزوج الذي دخل في تكوين الرابط. يعني ايه يعني؟ يعني عمنا جيت قلت لك دلوقتي ادي عندك مثلا النشادر، النشادر رمزها NH3. احنا عايزين نكبر القلم شويه. فين؟ طيب مش مشكله. ادي NH3. مين الذره المركزيه؟ تقول لي النيتروجين. ادي النيتروجين في النص اهي. اعرف ازاي يا مستر الذره المركزيه؟ هتلاقيها في الغالب هي الاقل عددا. طيب ادي النيتروجين يا مستر، النيتروجين عدده ذري كام؟ 7. وزع 7 كده 2 5. فادي الكترون 2 3 4 5. جاي يرتبط معاها كام هيدروجينه؟ 3. خلاص ادي الهيدروجين عدده ذري 1 فهيشارك بالكترون. فرداني مع فرداني ربط، وفق رصين في الحلال. ادي كمان هيدروجينه فرداني مع فرداني ربط، وفق رصين في الحلال. وادي كمان هيدروجينه فرداني مع فرداني ربط، وفق رصين في الحلال. فكده يا مستر دول 2 الكترون. كلمه 2 الكترون معناها زوج. طيب ده كده زوج وده كده زوج وده كده زوج، ده مشارك في تكوين رابطه وده مشارك في تكوين رابطه وده مشارك في تكوين رابطه. فالباشا ده يبقى زوج ارتباط والباشا ده يبقى زوج ارتباط والباشا يبقى ده زوج ارتباط، لكن ده زوج حر. يبقى كده النشادر اللي عندك عنده كام زوج ارتباط؟ 3. عنده كام زوج حر؟ 1. فلو جينا بصينا هنا هو بيقول لك اي مما ياتي يعبر عن عدد الالكترونات. خلي بالك فرق ما بين عدد الازواج وعدد الالكترونات. لو قلت لك دلوقتي عند المثال اللي فات اللي هو ايون النشادر، اللي هو قصدي جزيء النشادر، على فكره الBCl3 هتلاقيه نفس الNH3. ماشي؟ هفهمك دلوقتي ازاي. عندك الNH3. طيب تعالى تاني، احنا ما رحناش بعيد. ادي الNH3. انت هتعرفنا ليه يا عمنا؟ اهو ادي الNH3. يابا عندك كام زوج ارتباط؟ 3. طب عندك كام الكترون ارتباط؟ تقول له هو الزوج عباره عن 2 الكترون، يبقى دول 3 ازواج ارتباط، يبقى 3 او يبقى 6 الكترونات ارتباط. طب يا ابويا عندك كام زوج حر؟ 1. طب كام الكترون حر؟ 2. ليه؟ ما هو الزوج ب2، صح؟ هو زوج حر 1 يبقى 2 الكترون، وثلاث ازواج ارتباط يبقى 6 يا مستر الكترونات ارتباط. فخلاص يا عمنا تعالى، هو بيتكلم على مين العم؟ العم هنا بيتكلم على الBCl3. يا ابويا قال لك ان الفوسفور عدد الذري 15. طب مستر ما انا ما اعرفش الكلور. لا ما الكلور برضو تبع ال7 ايه. تمام؟ يعني احنا خلاص زهقنا من الموضوع ده. BCl3 تعالى اكتبها هنا. ادي الفوسفور عدد الذري 15. وزع ال 15 2 ماشي 8 تمام 5 خلاص اهو 1 2 3 4 5. برنس وكفاءه واخويا وحبيبي. كمل. انت جاي ارتبط بكام؟ بكام سلايه؟ 3 سيل يا مستر. ادي سيلايه وادي سيلايه وادي سيلايه. كده يا مستر الكلور تكافؤ احادي، فهو هيشارك بالكترون فرداني مع فرداني رابطه، فرداني مع فرداني رابطه، فرداني مع فرداني رابطه. بس فوق عشان خاطر ربنا. الكلور ده تبع ال7 ايه، هو شارك بالكترون يبقى يتفضل له كام؟ يتفضل له 6. ما هو لازم يبقى حواليه 7 اهو 1 2 3 4 5 6 7. وكذلك الامر ادي 1 2 3 4 5 6 7. معلش 1 2 3 4 5 6 7. الموضوع محتاج صبر. معلش كمل. فاحنا بنتكلم دلوقتي عندك بيقول لك ايه؟ اي مما ياتي يعبر عن عدد الالكترونات الحره وعدد الكترونات الارتباط. خلي بالك قال لك لذره الفسفور، هو ما قالكش في المركب كله، قال لك لذره الفسفور. يبقى انت عينك على ذره الفسفور بس. يلا فسفور نعم. انت عندك كام حر؟ قال لك مثلا عندي 2 حرين اهو، 2 الكترون حرين. عندك كام ارتباط يا فسفور؟ قال لك انا عندي زوج 2 3. عندك 3 ازواج، 3 ازواج ارتباط. طب ما هو 3 ازواج يعني 6 الكترونات. فخلاص يبقى كده الفسفوره حواليها 2 الكترون حر وحواليها 6 الكترونات ارتباط. يبقى الاجابه عندك ب. بس خلاص الموضوع مش محتاج. خش على سؤال 8. بسم الله الرحمن الرحيم كده.
بيقول لك ايه يا عمنا في السؤال رقم 8؟ بيقول لك اي مما ياتي يعبر عن احد الذرات المكونه لمركب سيانيد الهيدروجين. السؤال ده حلو وفكرته حلوه وجميله جدا. ليه؟ لان هو جايب لك مركب ومستني حضرتك ان انت ترسمه، وبعد كده تقول له عندك كام ارتباط وعندك كام حر. طب انا ارسمه ازاي بقى يا مستر مركب؟ خد بقى المعلومات دي عندك. المركبات التساهميه لما بتيجي تتفاعل مع بعض كل عنصر بيعمل ازواج او بيعمل روابط بالتكافؤ بتاعه. بمعنى الكربون حبيب الجماهير، حبيب الكل، الراجل اللي ماشي على الشريعه الاسلاميه، تكافؤ كام؟ رباعي، فبيعمل كام رابطه؟ 4، بيتجوز ب4. الهيدروجين تكافؤه احادي فبيعمل رابطه واحده. النيتروجين احفظ بس دول، احفظ اللي انا هقولهم لك دول. الكربون بيعمل 4 روابط لانه تكافؤ رباعي. الهالوجينات كلهم اللي هو الفلور والكلور والبروم واليود والهيدروجين معاهم بيعملوا رابطه واحده لان تكافؤهم احادي. النيتروجين تكافؤ ثلاثي فبيعمل 3 روابط، الاكسجين تكافؤ ثنائي فبيعمل رابطتين. فنبص على الهيدروجين سيانيد الهيدروجين اللي هو الاتش سي ان. ماشي. مين حبيبه الجماهير؟ بص ادي اتش سي ان اهو، بص اتش سي ان، حبيب قلبي. الكربون هيعمل كام رابطه؟ 4. بص يا ده الهيدروجين انت اخرك تعمل رابطه واحده فاهي، ادي الرابطه كده. الكربون عمل رابطه من ال4 يتفضل له 3. طب ما هو النيتروجين بيحب يعمل 3. خلاص انت برنس. فخلاص يا مستر ادي كده الكربون عمل 3 روابط مع النيتروجين وعمل رابطه من الهيدروجين. بص بقى انت ماشي صح ولا غلط؟ النيتروجين عمل 3 اهو، الكربون عمل 4 ايوه، الهيدروجين عمل 1 خلاص. يلا يا مستر نحل. تبقى غبي لو دخلت حليت على طول كده. ليه؟ لان انت المفروض تشوف الحر الاول. وانا قلت لك لو انت البتاع هترسمها اعرف ان السؤال مش سالك. بمعنى ان الكربون عدد الذري 6 والهيدروجين عدد الذري 1 والنيتروجين عدد الذري 7. يلا يا اخويا واحده. الكربون عدد الذري 6 يبقى توزيعه 2 4. الهيدروجين عدد الذري 1 فتوزيعه 1. النيتروجين عدد الذري 7 فيبقى 2 5. يلا يا هيدروجين انت فين الالكترون بتاعك؟ اهو يا مستر. خلاص مفيش مشكله. يلا يا كربون انت المفروض يبقى حواليك 4 الكترونات بتوعك اهو، ادي حوالي الكترون يا مستر 2 3 4. فهل انت عندك ازواج حره؟ لا، ما خلاص كل الالكترونات بتاعتي ارتبطت بيها. يلا نيتروجين انت المفروض يبقى حواليك كام الكترون؟ قال لي 5 لان عدد الذري 7 ووزعت ال7 2 5. طب يا نيتروجين انت مشارك بكام الكترون؟ قال لي انا مشارك ب3. يبقى الغلبان ده مضحوك عليه في كام الكترون؟ في 2. يطلعوا على هيئه زوج حر عشان يبقى حوالين النيتروجين حوالين النيتروجين قصدي 5 اللي هم بتوع غلاف التكافؤ بتاعه. فبيقول لك ذره الكربون في المركب تمتلك زوج من الالكترونات الحره. والله بص على الكربون كده، الكربون عليه حر؟ لا، يبقى غلط. ذره النيتروجين الN7 في المركب تمتلك زوج من الالكترونات الحره اهو، يبقى الاجابه عندك صح. يبقى الاجابه ب. خلي بالك سؤال حلو والله العظيم، سؤال حلو فكرته حلوه قوي. طيب ذره الهيدروجين في المركب تمتلك هيدروجين مين اللي يمتلك زوج من الالكترونات الحره؟ انت هتهزر معايا، هو حيلته الكترون واحد. ذره النيتروجين في المركب تمتلك زوجين من الالكترونات الحره؟ لا، هو زوج واحد. سؤال حلو وركز فيه بالله عليك. سؤال 9 نفس الفكر من الصيغه البنائيه للمركب المقابل مع عدد الكترونات تكافؤ ذرات العناصر المكونه لهذا المركب والتي لم تشترك في تكوين الروابط. كلمه لم تشترك في تكوين الروابط دي كلمه كنايه عن مين؟ كنايه عن موصوف. مين الموصوف ده؟ والله الموصوف ده هو يا مستر الازواج الحره. ما لم تشترك في تكوين الرابط يبقى انت قصدك على الازواج الحره. طب لو قال لك تشترك في تكوين الرابط يبقى قصدك على ازواج الارتباط. طب يا مستر بسم الله الرحمن الرحيم كده الاجابه 0. ابص في الاختيارات ما فيش 0. نادوا لي مراقب اللجنه بسرعه. الاجابه 0 وما فيش 0. يلا يخرب بيتك انت اللي هتاخد ال0 والله العظيم باللي انت بتعمله ده. قلت لك لما يجيب لك المركب مرسوم حضرتك فضلا ان انت هتمسك كل عنصر على جنب. يعني ادي هنا النيتروجين هتقول النيتروجين 7 وادي الهيدروجين وادي الكربون وادي الاكسجين وادي البروم عشان ما تقرفنيش. الهيدروجين عدد الذري 1، الكربون عدد الذري 6، الاكسجين عدد الذري 8 وادي النيتروجين عدد الذري 7 والبروم كده من ال7A. فالمفروض ان البروم انت تبع ال7A فانت المفروض يبقى حواليك 7 نقاط. يا النيتروجين 2 5 فالمفروض يبقى حواليه 5 نقاط لان هو اصلا من المجموعه 5A. الهيدروجين يا مستر عدد الذري 1 وتبع المجموعه 1A فالمفروض يبقى حواليه نقطه واحده. الكربون 2 4 فالمفروض يبقى حواليه 4 نقاط لان هو اصلا تبع المجموعه 4A. الاكسجين 2 6 هو اصلا تبع المجموعه 6A فيبقى المفروض حواليه 6 نقاط. احنا كده عرفنا المفروض كل ذره يبقى حواليها قد ايه. تيجي تبص على الهيدروجين، يا هيدروجين انت المفروض تبقى مشارك بكام الكترون؟ اهو انا شاركت ب1
وانا شاركت بواحد، فكده ده ما عندوش ازواج حره وده ما عندوش ازواج حره. نبص على الكربون على طول بالترتيب. يا دي يا كربون، معلش خلي بالك ان هنا في رابطه وهنا في رابطه، ها؟ وهنا في رابطه اهي باينه، هي باينه عندك في الملزمه بس هي مش باينه قوي من الشاشه. الكربون انا مشارك بالكترون باثنين بثلاثه باربعه. خلاص يا كربون انت كده ما عندكيش ازواج حره. يا كربون انت كمان، قال لك انا مشاركه بالكترون اهو والكترون اهو واثنين هم، فانت كده كمان يا كربونه مشاركه بالاربعه بتوعك، فخلاص ما فيش مشكله. وكذلك الامر الهيدروجين، احنا اتفقنا كده كده الهيدروجين مش هينفع يبقى عليه ازواج حره اصلا. يبقى القصه في النيتروجين وفي الاكسجين وفي البروم. نركز، يا ده نيتروجين انت المفروض تبع المجموعه مين؟ 5A. ليه؟ لان عدد الذري 7 2 5، فالمفروض ان انا يا مستر يبقى حواليا 5. انا مشارك بواحد باثنين بثلاثه ومضحوك عليا في 2، يبقى كده النيتروجين عنده 2 الكترون حرين، زوج يعني. يا ده اكسجين انا تبع المجموعه 6A والله يا مستر ومشارك ب2 الكترون بس، فالمفروض يبقى حواليا 4 الكترونات لسه مضحوك عليا فيهم، فخلاص انت حواليك 4 الكترونات مضحوك عليك فيهم اهم. طيب 4 الكترونات يعني كام زوج؟ 2 زوج، فادي زوج وادي 2 زوج، خلاص. يا ده بروم انا تبع المجموعه 7A، شاركت بالكترون يا مستر وانا تبع المجموعه 7A، فانا المفروض يبقى حواليا 7. انا شاركت بواحد يبقى فاضل لي 6، خلاص يبقى دي كمان زوج 2 3، 3 ازواج وزوجين وزوج 6 ازواج. فهو بيتكلم بقى معلش على عدد الازواج ولا عدد الالكترونات؟ لا الباشا بيتكلم على عدد الالكترونات. امتى كنت اختار السته دي؟ لو كان بيسال على الازواج عشان ما تتسرعش. يعني بص هو سؤال حلو وانت ممكن تغلط فيه بتسرعك، يعني انت ممكن لو جبت الفكره تغلط فيها بتسرعك. بس 6 هم 6 ازواج، خلاص الاجابه 6. يا يخرب بيت دماغك، هم 6 ازواج بس هو ما بيسالكش على الازواج، هو بيقول لك ما عدد الالكترونات، فحضرتك اقرا السؤال صح. عدد الالكترونات يبقى 12 الكترون، يبقى الاجابه ده. سؤال رقم 10، كل المركبات الآتية تتضمن أزواج ارتباط ما عدا. تتضمن أزواج ارتباط ما عدا، تتضمن أزواج ارتباط ما عدا. ممكن تريح مخك بقى؟ كلمة تتضمن أزواج ارتباط ما عدا هتلاقيها في المركبات التساهمية، فلو أنت لقيت مركب أيوني ما ينفعش. ليه؟ مستر ما تيجي تراجع لي كده على الرابطة الأيونية، أراجع لك يا حبيب قلبي على الرابطة الأيونية. الرابطة الأيونية نشأت ما بين فلز ولا فلز؟ فلز فقط ولا فلز اكتسب؟ صح؟ الفلز اللي فقط اتحول لأيون موجب، والفلز اللي اكتسب اتحول لأيون سالب. بين الموجب وما بين السالب ينشأ تجاذب كهربي. كلمة تجاذب كهربي معناها مش رابطة، هي رابطة أيونية بس مش رابطة مادية، يعني أنت مش شايفها. فكده دلوقتي خلي بالك، الرابطة ليس لها، لا الرابطة اللي يخرب بيت دماغي مش هعيدها. الرابطة التي ليس لها وجود مادي هي الرابطة الأيونية. فكلمة أزواج ارتباط لازم تلاقيها في المركبات التساهمية وما بتبقاش موجودة في المركبات الأيونية. طب ال HCl، الاتش ده لا فلز والسي ده لا فلز، فدي يا مستر مركب تساهمي فاكيد عنده ازواج ارتباط، يبقى دي مش تبعنا. ما تكملش. MgCl2، الام جي ده فلز تبع ال2A، ما اعرفش هو فلز، الام جي فلز، مع احفظ الفلزات. الام جي ما تحفظش، احفظ اللا فلزات يا عمنا، تمام؟ يعني عيب قوي ان انت تبقى في ثانيه ثانوي ومش عارف ان المغنيسيوم ده فلز تبع ال2A يبقى فلز. الكلور ده مستر تبع ال7A، يعني لا فلزات. ما بين ال2A وال7A احنا عارفين يا مستر ان المركبات الايونيه، اقوى المركبات الايونيه تنشا ما بين ال1A وال7A او ال2A وال7A او ال1A و6A او ال2A و6A، فده 2A و7A، فدي رابطه ايونيه. فاكيد الباشا ده ما عندوش اي ازواج مين؟ اي ازواج ارتباط. الHF نفس فكره الHCl، الNCl3 اوعى تفتكر ده الNaCl، لان ده يا مستر ده النيتروجين متحد مع الكلور، ده لا فلز وده لا فلز، فده اكيد يا مستر يحتوي على ازواج ارتباط. فالاجابه الوحيده اللي عندك التي لا تحتوي على ازواج ارتباط تبقى الMgCl2. طيب سؤال 11 بيقول لك ترتب الجزيئات التاليه حسب عدد الازواج الحره في غلاف الذره المركزيه. عشان نخلص، يعني ايه ذره مركزيه؟ الذره المركزيه هي الذره الاقل في العدد، تمام؟ غالب يعني. بص هو الكلام هنا على الH2S والBCl3 والBF3، فاحنا هنمسك كل واحد على جنب ونشوف كل واحد عندها كام زوج حر ونرتبهم براحتنا، ما احنا مش هنمسك كل اختيار بقى، مش هنقعد بكره. فاحنا هنمسك دلوقتي عندك اهو ادي الBCl3 وهنمسك الBF3 وهنمسك الH2S. طيب مستر ممكن اسال سؤال؟ طب انا اعرف الاعداد الذريه بتاعت العناصر دي ازاي عشان اعرف ارسم نموذج لويس النقطي؟ اقول لك احفظ من 1 لحد 20. شوف انا مكرر لك كم مره، لازم نحفظ من 1 لحد 20. طيب ادي الفسفور عدد الذري 15، ادي العدد الذري 15، وزع ال 15 كده 2 8 5، يبقى 1 2 3 4 5. هيتحد معاه كام كلور؟ 3. ادي من هنا كلور وادي من هنا كلور وادي من هنا كلور، الكلور هيرتبط بالكترون والكلور دي كمان بالكترون والكلور دي كمان بالكترون، فكده الفسفور عندها زوج حر واحد، الذره المركزيه يعني. يلا الBF3 ده ثالث وجود البورون. البورون عدد الذري 5، وزع ال5 كده 2 3، 1 2 3.
من هنا فلور، ومن هنا فلور، ومن هنا فلور. يا ابويا انت كان عندك 3 الكترونات حواليك والثلاثه ارتبطت بيهم، فهل انت عندك اي ازواج حره؟ لا. فالباشا ده عنده 0 حر، فلازم ده يبقى اقل واحد فيهم. تمام. هو هنا في النص وهنا في النص، فاحنا استبعدنا دي واستبعدنا دي لان هو المفروض يبقى اقل واحد فيهم. تمام. طب بص هنا كده، هنا في غلطه. تمام. هنا في غلطه، هنا في غلطه، هنا في غلطه. هنراجع الغلطه هنا، معلش هنراجع هنا الغلطه في الاختيارات وهعديها لك بس لما نخلص ده. ادي الاتش 2 اس، ادي الكبريت يا مستر في النص، وادي الهيدروجينه، وادي الهيدروجينه. الكبريت يا مستر عدد الذري 16، 2 8 6، ادي 1 2 3 4 5 6. هيشارك مع هنا مع هيدروجينه، وهيشارك من هنا بهيدروجينه، فكده ده حواليه زوج 2، يبقى كده الاتش 2 اس عنده 2 زوج حر. يبقى الترتيب اعلاهم هيبقى الاتش 2 اس، واللي بعديه البي سي ال 3، وقال لهم خالص هو البي اف مين؟ البي اف 3. فالاجابه عندك رقم ب. طيب عشان بس تفهم ليه دي غلط دي ليه غلط. الاجابه هنا غلط لان بيقول لك ان البي سي ال 3 اكبر من اتش 2 اس. تمام. دي معلش دي هتبقى البي اف 3. تمام. دي عدلها هتبقى البي اف 3. كده كده الاجابه دي غلط، واحنا متاكدين ان الاجابه 100% هي الاجابه بقى ان يا مستر الاتش 2 اس عنده 2 زوج حر، ولكن الذره المركزيه عليها 2 زوج حر، ولكن البي سي ال 3 عنده زوج حر واحد، ولكن البي اف 3 ما عندوش ولا اي زوج حر على الذره مين؟ المركزيه. نخش على السؤال اللي بعد كده، سؤال رقم 12. سؤال رقم 12 يا عمنا بيقول لك ايه؟ اي الجزيئات التاليه تحتوي على اكبر عدد من الازواج الحره في ذرتها المركزيه؟ عشان بس ما نضيعش وقت. ال NH3 اللي هو النشاده اللي لسه راسمينه من شويه، كان ادي النيتروجين متحد مع 3 هيدروجين، النيتروجين عنده الذري 7 يبقى 2 5، ادي 1 2 3 4 5. من هنا مستر ده مشارك بالكترون، ومن هنا مشارك بالكترون، ومن هنا مشارك بالكترون. فال NH3 عنده زوج حر واحد، ارسمه. البي اتش 3 نفس ال NH3 لو جيت رسمته كده، ادي الفوسفور اللي عنده ذري 15 متحد مع 3 هيدروجين. الفوسفور 2 8 5، 1 2 3 4 5. من هنا مع ده بالكترون، وده الكترون مع الكترون، وده الكترون مع الكترون، فعنده كذلك الامر زوج واحد. يبقى ده عنده زوج واحد وده عنده زوج واحد. الاتش 2 اس لسه جايبينه من شويه كان عنده 2 زوج حر. مش محتاجين اهو كان لسه ماسحها لك اهي. يبقى ده عنده 2 زوج حر. البي سي ال 3 لسه ماسحينه برده كان عنده 1 زوج، يبقى ده عنده 1 زوج حر، ده عنده 1 زوج حر على الذره المركزيه، وده عنده 1 زوج حر على الذره المركزيه. لكن الاتش 2 اس عنده 2 زوج حر فين؟ على الذره المركزيه. طيب سؤال 13. من المركبات الايونيه، كلمه مركب ايوني لسه مراجعها لك من شويه، ان انت كان عندك فلز اتحد مع لا فلز، بس اتحدوا ازاي؟ ان الفلز فقد الكترون فتحول لايون موجب اللي هو الكاتايون، ولا فلز اكتسب الكترون فتحول لايون سالب اللي هو الانايون. ما بين الكاتايون والانايون حصل تجاذب كهربي او تجاذب الالكتروستاتيكي، فحصل تجاذب الكتروستاتيكي فتكونت الرابطه الايونيه التي ليس لها وجود مين؟ مادي. والله بشرح لك، والله بشرح لك يا عم، يا رب تحس على دمك وتذاكر. فكده يا عمنا ادي الكربون ده لا فلز، والهيدروجين لا فلز، والكلور لا فلز، لا ده كده مثل مركب تساهمي، لان الرابطه الايونيه تنشا ما بين فلز ولا فلز. كي اللي هو البوتاسيوم يعني، والنترات اللي هي مجموعه ذريه سالبه، دي تنفع. تقول لي ازاي يا مستر؟ اقول لك ازاي يا عمنا، صلى على النبي. عشان المركبات الايونيه تتكون يكون معاك فلز ولا فلز، فلز اكتسب ولا فلز فقد ولا فلز اكتسب، او معاك فلز فقط فتحول لايون موجب، ومجموعه بص ومجموعه ذريه سالبه زي مجموعه النترات كده، ال NO3 دي مجموعه ذريه سالبه اهو، ادي فلز ومجموعه ذريه سالبه، فدي كده يا مستر مركب ايوني. طب ال CH4 ده لا فلز وده لا فلز فده مركب تساهمي. ال HCl ده لا فلز وده لا فلز فده برضه نفس الفكره مركب تساهمي. غرارا بس على الكلام هنا، لو انت عايز تتكلم عن المركبات الايونيه، المركبات الايونيه تنشا ما بين فلز ولا فلز واحد فقد والتاني اكتسب، او تنشا ما بين فلز ومجموعه ذريه سالبه، او لا فلز ومجموعه ذريه ايه؟ موجبه. اتفقنا كده؟ ركز بقى معايا وصلي بينا عندك. نخش واحده واحده على السؤال اللي بعده. سؤال 14. احدى العبارات التاليه لا تنطبق على الرابطه الايونيه. احنا لسه متفقين ان الرابطه دي ليس لها وجود مادي وتنشا عن طريق تجاذب كهربي بين ايون موجب وايون سالب. طب ما دي تنطبق، انا عايز التي لا تنطبق، دي تنطبق. رابطه تنشا بين عناصر المجموعه 1A وعناصر المجموعه 2A، اقفش دي قله ادب. 1A و 2A ده فلز وده فلز، ما تنفعش. انا قلت لك الرابطه دي تنشا ما بين عناصر في الغالب، او اقوى الروابط الايونيه بتنشا ما بين 1A مع 7A، او 1A مع 6A، او 2A مع 7A، او 2A مع 6A، فدي ما تنفعش. الرابطه التي تنشا بين عنصر جهد ايون صغير واخر من الكترون كبير، ما هو كلمه عنصر جهد ايون صغير ده الفلز لانه كان بيفقد بسهوله فجهد ايون صغير،
واللي ميله كبير ده اللي بيكتسب يا مستر، بيكتسب عندك بسهوله لانه ميله كبير، فدي فعلا برضو تنطبق. تعالى بس رايحه فين، احنا اسفين، دي يخرب بيت دماغك، دي تنطبق اهو، دي كده تنطبق. رابطه تتم بين الفلزات التي لها كهروسالبيه عاليه والافلزات التي لها كهروسالبيه عاليه. بص هو هنا في غلطه برضو، احنا اسفين لحضرتك والله. التي لها كهروسالبيه منخفضه، عدل دي معلش، عدل دي، عدلها، احنا اسفين لحضرتك، احنا هنخصم من الديزاينر والله. يبقى رابطه تتم بين الفلزات التي لها كهروسالبيه منخفضه والافلزات التي لها كهروسالبيه عاليه. فعلا يا مستر، ما احنا عارفين ان الفلز جهد تأيونه صغير، فميله صغير، فسلبيته صغيره. ليه؟ لان الفلز نص قطره كبير، احنا واخدين من الترم اللي فات النص القطر عكس مع السلبيه وعكس مع ميل وعكس مع الجهد. فالاجابه بس عشان ما نحرش نفسنا يا مستر، هي الاجابه ب، هي رابطه تنشا بين عناصر المجموعه 1A وعناصر المجموعه مين؟ 2A. سؤال 15، اكس وواي وزد ثلاث عناصر اعدادها الذريه على الترتيب 11 و1 و17. طيب 11 ده يا مستر احنا عارفين ان هو الصوديوم، ان هو فلز، عرفت ازاي؟ يوزع 2 8 1. طول ما انا بنتهي بالتركيب الالكتروني عندي في مستوى الطاقه الاخير بالكترون واحد يبقى انا اكيد فلز. واحد ده الهيدروجين، ده الهيدروجين، وده لا فلز. طب مستر اعرفهم ازاي؟ روح اتنيل على خيبتك، احفظ من 1 لحد 20. مين ال 17 ده؟ الكلور، وده لا فلز. طيب انت بقى بيقول لك ايه؟ الرابطه اكس وزد، رابطه ايونيه، فين اكس وزد؟ مش، ما هو قال لك اكس وواي وزد على الترتيب، يبقى ده اكس، ده واي، ده زد. ماشي. الرابطه ما بين اكس وزد رابطه ايونيه، ما بين الصوديوم مع الكلور رابطه ايونيه. ليه ده فلز ولا فلز؟ كلوريد الصوديوم، كلوريد الصوديوم يا عمنا، معايا ملح الطعام، فدي اكيد رابطه ايونيه. الرابطه ما بين واي وزد، واي مين؟ واي ده الهيدروجين، وزد ده الكلور، قصدك الاتش سي ال، صح؟ الاتش سي ال مثلا ده لا فلز ولا فلز، يبقى رابطه تساهميه. العنصر زد يرتبط مع العنصر اكس وواي، فين العنصر زد؟ الكلور. هل يرتبط مع اكس؟ يرتبط مع اكس. هل يرتبط مع واي؟ يبقى دي صح. لا افهم، هو بيقول لك بنفس الطريقه، لا مش بنفس الطريقه. العنصر زد يرتبط مع اكس برابطه ايونيه، لكن يرتبط مع واي برابطه تساهميه، يبقى مش بنفس الطريقه. الرابطه بين ذرات العناصر واي، مين واي؟ الهيدروجين، الاتش مع اتش يعني. الهيدروجين مع نفسه يا مستر رابطه تساهميه نقيه، ما انت عارف ان لما بقى اتش واتش اللي هي ذرتين تمام لا فلزين مع بعض، يعني اتش مع اتش او سي ال مع سي ال او بي ار مع بي ار، الرابطه دي اسمها رابطه تساهميه نقيه، حتى فرق السلبيه كان بيساوي كام؟ سامعك صفر. فرابطه فلزيه لا، الرابطه الفلزيه تنشا ما بين يا مستر الفلز ونفسه. طيب سؤال رقم 16 من الاسئله الحلوه قوي، يعني بص السؤال ده لو انت فتحت المراجعه بتاعت السنه اللي فاتت بتاعت اخواتك ثانيه ثانوي هتلاقيه في مراجعه ليله الامتحان، تمام؟ ببص عليه. اي العناصر الاتيه لها القدره على تكوين روابط ايونيه مع بعض؟ ما تكملش يا مستر. هنا البي في 6 الكترونات، يبقى ده يا مستر غاز خام. فانا عايز اكون رابطه ايونيه، يبقى ما ينفعش اكس يتحد مع اي حد، فلما اقول لك اكس مع واي لا، احنا خلاص حرقنا الفكره دي والله العظيم. اكس مع برضه اكس مع واي، هي هنا قصده اكس مع اي عنصر تاني برضه لا، طول ما في اكس يبقى ما ينفعش. يبقى الاجابه ب والاجابه ج ما تنفعش. الف ودال العنصر واي مع العنصر دبليو، فين واي؟ واي ان اس 2. يجي اخويا يبص لي كده بنظره الصقر الثاقبه، يبص لي كده ويتنح لورا يقول لي ان اس 2، ده انت قصدك على الهيليوم بقى، ده انت بتلقح على الهيليوم بقى، انت بتلقح على الهيليوم لان الهيليوم 1 اس 2. بص انا قلت لك ايه؟ حيث ان لا تساوي الواحد، يعني ايه؟ يعني مستحيل ان دي تلاقيها واحد، يعني ان دي ممكن تبقى 2 اس 2 3 اس 2 4 اس 2، لكن مستحيل تلاقيها 1 اس 2، يبقى مستحيل يبقى الهيليوم، يبقى اكيد واي ده عنصر من ال 2 a، يبقى اكيد واي ده فلز. شفت بقى؟ عشان بس ما كنتش تستبعد بقى واي، انت كنت ممكن تقول لي بقى مع الهيليوم بقى يبقى غاز خامل، يبقى ما ينفعش اي حاجه مع واي، فكنت انت استبعدت الاجابه الف، صح؟ اللي هي الاجابه اصلا الصح. طب زد مستر ما تكملش، ينتهي بالان بي 6، برضه ده غاز خامل، ده غاز خامل، ده غاز خامل، يبقى ما ينفعش العنصر زد مع العنصر دبليو، يبقى دي كمان غلط. يبقى الاجابه يا اخويا من غير وجع دماغ هي الاجابه الف. العنصر واي عرفنا ان هو من 2 a واستبعدنا الهيليوم لان قال لك حيث ان لا تساوي الواحد. ودبليو ده يا مستر قال لك ينتهي تركيبه الالكتروني بان اس 2 ان بي 4، خلاص 4 و2 6 يبقى تبع المجموعه 6 a. ده لا فلز وده فلز، تنشا بينهما مستر رابطه مين؟ ايونيه. 17 ده بيفكرك بالذي مضى، بيفكرك باعداد الكم. كان عندنا كم عدد؟ كم؟ 4. عدد كم رئيسي، عدد كم ثانوي، عدد كم مغناطيسي، عدد كم مغزلي. طيب عنصران اعداد الكم للالكترون الاخير كل منهما، هو فين بس المايك شغال؟
عنصران اعداد الكم للالكترون الاخير في كل منهما. بص اكس هنا ال ب3 والال ب1 والام ال ب-1 والام ال ام اس بسالب نص. ان 3 ال ب0 ام ال ب0 ام اس يا مستر بموجب مين؟ بموجب نص. ركز في الحته دي عشان الحته دي والله العظيم مهمه جدا. طيب ان ب3 بدا يا مستر ينتهي بمستوى الطاقه الرئيسي الثالث. ال ب1 افكرك كده اس كان بصفر، ال يعني ال احنا يا مستر في عدد الكم الثانوي الاس كان بصفر والبي كان ب1 والدي كان ب2 والاف كان ب3. فلما انت تقول لي ال ب1 يبقى ده البي. طيب ام ال ب-1 ما احنا عارفين ان المستوى الفرعي بيه عنده 3 اوربيتالات. ده كان يا عمنا اسمه فين بس هنمسح دي. ده كده كان -1 0 موجب 1. ما هو من سالب ال لموجب ال. ام اس بسالب نص يعني عكس عقارب الساعه. ما هو موجب نص مع عقارب الساعه، سالب نص عكس عقارب الساعه. يبقى انت هنا في -1 في الكترون عكس عقارب الساعه. يبقى احنا هنوزع في الرادة لحد ما نوصل له. يبقى الكترون 2 3 وادي الرابع. يبقى 3 بي ده عنده 4 الكترونات. يبقى احنا كده بنتكلم على لافلز. تمام؟ عرفت ازاي؟ ما هو معلش، ما لو انا انتهي ب 3 بي 4 اكيد انا كان قبلي 3 اس 2 3 بي 4 4 و2 6 يبقى تبع المجموعه 6 ايه، والمجموعه 6 ايه لافلزات. طب بص على ده ان الثلاثه اهو ال بزيرو يبقى ده المستوى الفرعي اس، واحنا عارفين ان اس عباره عن اوربيتال واحد الام ال بتاعته بزيرو. الام اس بموجب نص يعني ما عندوش غير الكترون واحد مع عقارب الساعه. يبقى ده ينتهي بالتوزيع الالكتروني 3 اس 1. طول ما انت بتنتهي بالتركيب الالكتروني ان اس 1 يبقى انت تبع المجموعه 1 ايه. ماشي. يبقى الباشا ده اكس ده فلز فين هو هنا كاتبها برضو هنا اكس وهنا اكس. مين اللي كتب الملزمه والله؟ هنقول ان هنا معلش هنقول ان ده واي. يبقى عدلها في ملزمتك ده واي، اللي فوق ده اكس واللي تحت ده واي. تاني ده اكس وده واي، ده اكس وده واي، ده اكس وده واي. ماشي. يبقى كده مستر واي اهو ادي اكس وادي واي. واي ده تبع المجموعه 1 a واكس ده تبع المجموعه 6 a. ركز عشان خاطر ربنا بقى عشان تبقى فاهم الحته دي. بص يا عمنا عايزين حته فاضيه. لما بتيجي تكتب الصيغه الكيميائيه، احنا لما بنيجي نكتب الصيغه الكيميائيه يا مستر بنكتب الفلز الاول اللي هو واي اللي كان تبع المجموعه 1 a يبقى تكافؤ احادي، واكس تبع المجموعه 2 a تبع المجموعه 6 a يبقى تكافؤ ثنائي. عرفت ازاي؟ ما انا تبع المجموعه 6 a يبقى فاضل لي 2 الكترون عشان يبقى شبه اقرب غاز خامل. يبقى اكس تكافؤ ثنائي وواي تكافؤ احادي، فاحنا بنبدل التكافؤات، فاكس هيبقى تكافؤ ثنائي يدي لي الواي وواي تكافؤ احادي هيدي لي الاكس. فيبقى الصيغه الكيميائيه y2x y2x y2x. يبقى الاجابه عندك رقم ب. السؤال ده تاني معلش عشان بس يبقى تبقى فاهم اهو. هتعدل الحته دي كده، هيبقى اللي فوق ده اكس واللي تحت ده واي. تمام؟ اللي فوق اكس واللي تحت واي عشان حضرتك لو عكست الاجابه هتتعكس براحتك. اديني قلت لك اهو. سؤال 18. سؤال 18 بيقول لك ايه؟ العناصر التاليه زد وواي واكس ودبليو. تمام؟ عناصر ممثله يعني من الفئه اس ومن الفئه بي ما عدا العمود الاخير تقع في دوره واحده. اي كلوريدات هذه العناصر يتميز باعلى درجه انصهار وغليان. خلي بالك من الموضوع ده لان الموضوع ده مهم. كلمه يتميز باعلى درجه انصهار واعلى درجه غليان يبقى لازم يكون اقوى رابطه ايونيه. طب اقوى الروابط الايونيه تنشا ما بين ال1A وال7A. ماشي. نبص كده بقى واحده. طب انا اعرف ازاي؟ ما هو مش مدينا اعداد ذريه. افهم يا عم افهم. دبليو ده متحد مع 4 من الكلور، يبقى اكيد دبليو تكافؤ رباعي، يبقى اكيد دبليو يا مستر من ال4A والكلور كده من ال7A. عرفتها من التكافؤ. فاهم؟ صياعه. اكس سي ال 3 الاكس اتحد مع 3 كلور، يبقى اكس ده تكافؤ ثلاثي، يبقى ده تبع ال3A وكده الكلور تبع ال7A. واي سي ال 2 خلاص بقى الواي كده تبع ال2A والكلور تبع ال7A. زد سي ال ده تكافؤ احادي وده تكافؤ احادي. عرفت ازاي؟ ما هو الزد اتحد مع كلوره واحده والكلور كده تكافؤ احادي، فكده الزد فلز من ال1A والكلور من ال7A. 1A مع ال7A تنشا اقوى الروابط الايونيه. يبقى خدها معلومه عندك، اقوى الروابط الايونيه هو يا مستر لما بيكون اكبر بعد يعني بين عناصر 1A مع ال7A. تمام؟ طول ما انت اقوى رابطه ايونيه يبقى اعلى درجه انصهار واعلى درجه مين؟ غليان. سؤال محترم جدا. يبقى الاجابه عندك هتبقى ده. سؤال 19. عند خلط عنصران اكس وواي وتوفير الظروف المناسبه للتفاعل يتكون المركب x3y. اي الاختيارات الاتيه صحيحه؟ بص المركب اللي يتكون هو x3y، فكده واي تكافؤ ثلاثي واكس احادي معايا،
واكس هو الفلز وواي هو اللا فلز. بص بيقول لك ايه، العنصر اكس فلز وفقد الكترون ويصبح عدد الكتروناته 18. ليه؟ ما هتفهم، ما هو انا فلز هميل لفقد اكتساب افقد عشان ابقى شبه اقرب غاز مين؟ خامل. طب ما هو اقرب غاز خامل دلوقتي انا ممكن كان عدد الذري 19 مثلا، كنت البوتاسيوم مثلا، وفقدت الكترون، تمام، فقدت الكترون اتحدت مع اللافلز اللي معايا عشان يبقى تركيبي الالكتروني يا مستر شبه اقرب غاز خام. العنصر واي لافلز واكتسب 3 الكترونات ويصبح عدد الكتروناته 19. ما هو يا مستر، ما هو اللافلز بيكتسب عشان برضه يبقى شبه اقرب غاز خام، يعني عشان يبقى تركيبه الالكتروني شبه الارجون او شبه النيون او شبه الهيليوم او شبه الزينون. فكلمه 19 ما ينفعش، هو برضه كمان عايز يبقى زيه 18. العنصر اكس فلز وفقد الكترون ويصبح عدد الالكترونات 19. لا يا مستر احنا اتفقنا، احنا بص عشان بس تبقى فاهم، اكس ده هيبقى البوتاسيوم، تمام، عدد ذره 19. لما يجي يفقد الكترون عشان يتحد مع اللافلز، تمام، فانا يا مستر لما ابقى 19 وافقد الكترون هيبقى تركيب عدد الالكترونات 18، فكلمه 19 دي غلط. العنصر واي لايفلز واكتسب 3 الكترونات ويصبح عدد الكتروناته 15. يا راجل يا مؤمن، انا بكتسب عشان ابقى شبه اقرب غاز خامل. بص القصه كلها، انا فلز او لافلز بكتسب عشان ابقى شبه اقرب غاز مين؟ خامل. فكلمه العنصر واي لافلز واكتسب 3 الكترونات ويصبح عدد الكتروناته 15 ما تنفعش برضو، لازم يبقى عدد الالكترونات كام؟ 18. يبقى العنصر اكس فلز وفقد الكترون ويصبح عدد الالكترونات 18، يبقى الاجابه عندك الف. سؤال رقم 20، اذا علمت ان A و B و C و D، A عدد الذري 9 الفلور، B عدد الذري 8 الاكسجين، الكلور عدد الذري 19، السي عدد الذري 19 يبقى ده البوتاسيوم، الدي عدد الذري 20 يبقى ده الكالسيوم. عرفتهم ازاي؟ حافظ الاعداد الذريه من 1 لحد 20. فإن المركب الذي يكون له أقل درجة غليان ينتج من اتحاد. بص كلمة أقل درجة غليان يبقى ما ينفعش يكون رابطة أيونية، يعني ما ينفعش يكون فلز مع لا فلز، يبقى لا فلز مع لا فلز، تمام. عايز ايه بقى؟ بي مع سي، مين بي؟ أكسجين، مين سي؟ بوتاسيوم، صح؟ طب ده لا فلز مع فلز يبقى دي رابطة أيونية فيبقى درجة الغليان مرتفعة. A مع B ده بوتاسيوم وده فلور، واحد من 1A مع واحد من 7A، رابطه ايونيه من اقوى الروابط الايونيه، فاكيد يا مستر درجه الغليان هتبقى مرتفعه. طيب عرفت ازاي يا مستر ان ده 1A وده 7A والكلام؟ يا ابني يخرب بيتك احفظ بقى معلش، الفلور والكلور والبروموديوت 7A، البوتاسيوم عدد ذره 19 يبقى 2 8 8 1 2 8 8 1 2 8 8 1، عدد الذري او غلاف التكافؤي الكترون واحد يبقى تبع المجموعه وعندك 1A، واحنا كده عارفين ان المجموعه 1A، ما احنا خلصنا عمليه الدرس الاول في الباب الثاني، مين هم؟ ليثيوم، صوديوم، بوتاسيوم، روبيديوم، سيزيوم، فرانسيوم. البي مع الدي، مين البي؟ اكسجين، والدي كالسيوم، اكسيد الكالسيوم يا مستر برضو ده عندك 6A مع 2A فرابطه ايونيه مش تنفع، ده فلز ولا فلز. A مع سي، A مع سي، A مع سي، A مع سي. طيب احنا معلش احنا استبعدنا A مع B ليه؟ احنا اسفين حضرتك، احنا في غلطه برضو هنا مطبعيه، تعال نمسح دي. A هو الفلور وB هو الاكسجين، لا فلز مع لا فلز يكون رابطه تساهميه، والرابطه التساهميه دي هتبقى عندك ايه؟ هي الرابطه التساهميه دي عندك هتبقى اقل درجات الغليان، لكن ايه مع سي، ادي ايه وادي سي، احنا حصل لنا حول بس، ده فلور وده بوتاسيوم، ده تبع المجموعه 7A وده تبع المجموعه مين؟ 1A، يبقى دي رابطه ايونيه من اقوى الروابط الايونيه، يبقى دي هتبقى اعلى درجه غليان ما تنفعش، فالاجابه عندك تبقى ب. اتاكدت تاني ازاي؟ لا فلز اللي هو ايه مع البي اللي هو لا فلز، معايا عشان بس انا مش هقطع معاك الفيديو لان اقسم بالله اتهلكنا لسه ورانا مراجعات تانية واولى والدنيا متدربكه. فايه مع بي ادي الفلور عدد الذري 9 وادي عندك البي اللي هو الاكسجين عدد الذري 8، لا فلز مع لا فلز يكون رابطه تساهميه، والرابطه التساهميه تتميز بانخفاض درجه مين؟ الغليان. طيب نخش على سؤال رقم 21، اي مما ياتي يتميز بقدرته على توصيل التيار الكهربي، اي مما ياتي يتميز بقدرته على التوصيل الكهربي؟ NaCl KCl AlCl3 CCl4. CCl4 ده لا فلز وده لا فلز، فده كده كده مركب تساهمي لا يوصل التيار الكهربي. طيب ده ولا ده ولا ده؟ صلي على النبي بقى، خد المعلومه دي عندك عشان بس نخلص، يعني يا رب تكون مكتوبه عندك هنا. فين؟ بص بيقول لك ايه؟ خواص المركبات الايونيه، هي مواد صلبه معظمها قابل للذوبان في المذيبات القطبيه مثل الميه، تتميز بارتفاع درجات غليانها وانصهارها، بتوصل التيار الكهربي، اهم كلمه بقى، بتوصل التيار الكهربي في صوره ايه؟ قال لك بتوصل التيار الكهربي في صوره مصاهير او محاليل. يعني ايه بقى مصاهير او محاليل؟ قال لك يا مستر بص على بينا على النبي، انت لو جبت المركب الايوني صهرته، يعني رفعت من درجه الحراره، يعني حولته من الحاله الصلبه للحاله السائله،
تمام كده بقى اسمه مصهور. لكن انت لو جبت المركب الايوني حطيته في ميه فانت كده حولته لمحلول، سواء مصهور سواء محلول، بقى عنده حاجه اسمها ايونات حره. الايونات الحره دي مثلا لما بتبقى موجوده هي اللي بتوصل التيار الكهربي. فانا هدور على مركب ايوني في حاله المصهور او في حاله المحلول. يعني هتلاقي كده مكتوب تحتيه، لا يكون مكتوب تحتيه اي كيو، لا يكون مكتوب تحتيه ليكويد. طيب ادي ال NaCl سوليد يعني ماده صلبه. المركبات الايونيه في الحاله الصلبه لا توصل التيار الكهربي. مش مصدقك يا مستر؟ اهو ما تصدقنيش، لا توصل التيار الكهربي في الصوره الصلبه. عشان كده بقول لك ان البوسترات دي الحمد لله مش سايبه لك كلمه، فركز واحده واحده بقى نرجع تاني اهو. يبقى NaCl في الحاله الصلبه لا يا مستر ده مركب ايوني بس اعذرني اكسكيوز مي مش تنفع غلط. ليه؟ ماده صلبه يا عمنا. KCl ليكويد بس يا مستر ده مركب ايوني في الحاله المصهوره فتنفع جدا. AlCl3 مش ده فلز وده لا فلز يا مستر؟ بس خلي بالك فرق السلبيه ما كانش عدى 1.7، حتى الصفه الايونيه كانت اقل من 50%، فده كان يا مستر مركب تغلب عليه الخصائص التساهميه او صفات مين؟ التساهميه. طيب خش على سؤال رقم 22. العنصر W وZ وY وX ينتهي التوزيع الالكتروني لكل منهما كما يلي. 4s1 يبقى انت يا مستر تبع المجموعه 1A، 3s2 يبقى تبع المجموعه 2A، 3b4 قبل 3b في 3s معلش عشان بس ما تنساش، تمام. 4 و2 6 يبقى انت تبع المجموعه 6A، 2b5 اكيد قبل 2s 2s2، 5 و2 7 يبقى انت تبع المجموعه 7A. فإن المركب الأعلى في درجة الانصهار يبقى عايز رابطة أيونية وعايز أكبر بعد. تاني عايز رابطة أيونية وعايز أكبر بعد. ماشي. 1A مع 2A ما ينفعش، ده فلز وده فلز ما ينفعش إكس مع واي أصلا، إكس مع واي ده قلة أدب. طيب أختار 1A مع 6A ولا 1A مع 7A ولا 2A مع 6A ولا 2A مع 7A؟ لا مستر ما تختار أكبر بعد، 1A مع 7A، 1A مع 7A أول الجدول بنهايه الجدول، تمام. اكبر بعد يبقى اكبر رابطه ايونيه، اقوى رابطه ايونيه فهتبقى اعلى درجه انصهار. يبقى العنصر اكس مع العنصر دبليو، كده كده ده احادي وده احادي لان ده من 1A وده من 7A، فهتبقى اكس دبليو. مستر ليه مش دبليو اكس؟ عشان احنا بنكتب الفلز الاول، هنكتب الفلز الاول اللي هو اكس، بعد كده بنكتب الدبليو اللي هو اللافلز، فالاجابه عندك تبقى د. طيب احنا كده حلينا لحد سؤال 22، مكملين معاك. يلا نخش على السؤال اللي بعده. نكمل مع بعض يا اخواتنا. معلش لو في اي صوت حصل كده اختلاف بسيط والله، بس شغلنا التكييف عشان احنا بنموت حرفيا من الحر، فاعمل له سكيب كده انت نفسك من السما ماشي. ولما جينا بصينا في الوقت احنا لقينا احنا في 22 سؤال، قعدنا وقت كبير بصراحه، قعدنا ساعه الا، فاحنا هننجز شويه معاك في حل الاسئله بحيث ان احنا برضو ما تملش مننا كده، وما تقلقش مش هكروتك والله. سؤال 23 بيقول لك 4 عناصر لها الصيغ الافتراضيه التاليه: W35 M13 Y11 X2. طيب الصيغه الكيميائيه التاليه تمثل عنصر يحتوي على رابطه تساهميه نقيه. بص كلمه تساهميه نقيه يبقى لازم يا مصر يبقى عندك لافلز، تمام. طيب لافلز مع نفسه، بمعنى يعني X2 ده العنصر اللي عدده الذري 2 ده الهيليوم، والهيليوم يا مستر ده ما ينفعش يكون رابطه تساهميه نقيه لان اصلا عنصر خامل مش هيرتبط مع نفسه، فما ينفعش يكون اكس. طيب Y11 ده الصوديوم يا مستر، ده الصوديوم العدد الذري 11، والصوديوم عمري ما شفت فلز الصوديوم كان Na2، فما ينفعش يبقى Y2. M13 ده الالومنيوم العدد الذري 13، انت عمرك شفت الالومنيوم ماسك في نفسه برابطه تساهميه نقيه؟ يعني هتلاقي الالومنيوم ماسكه في الومنيوم؟ مفيش الكلام ده، ده فلز مع فلز ما ينفعش. عشان اكون رابطه تساهميه نقيه يبقى لا فلز مع لا فلز. طيب W العدد الذري 35، خلاص يا مستر هي بالاستبعاد هتبقى W. طب عرفت ازاي؟ لو جيت وزعت W هتلاقي توزيعه الالكتروني بيخليه تبع المجموعه 7A. ما هو البروم، وزع البروم كده او وزع عموما العنصر العدد الذري 35 كده، هتلاقي مثلا توزيع الالكتروني بينتهي كده: 35 ارجون 18 4s2 3d10 4b5 اهو 35 2 و5. احنا عايزين نعرف المجموعه، الرقم اللي فوق البي مع الرقم اللي فوق الاس، 5 و2 7، يبقى انت تبع المجموعه 7A. طب ما فعلا يا مستر انا تبع المجموعه 7A، يبقى انا للفلور للكلور للبروم لليود، وانا بقول لك ان ده البروم، ما انا عارف ان البروم بيرتبط مع البروم اللي هو نفسه يعني ويعمل لنا البي ار 2 صح؟ فاكيد الرابطه دي رابطه تساهميه مين؟ نقيه. فكرك بقى بالروابط، انت عندك الروابط نوعين: كيميائيه وفيزيائيه. الكيميائيه 3 انواع: ايونيه تساهميه وعندك مين؟ تناسقيه. خدنا الايونيه يا عمنا، الايونيه دي يا مستر تنشا ما بين فلز ولا فلز، والتساهميه تساهميه قطبيه، تساهميه غير قطبيه، وتساهميه نقيه. طيب خش على سؤال 24.
شحنة الأيونات التي ينشأ عنها تيارات أيونية تتحول إلى تيارات إلكترونية خلال جهاز راسم القلب اللي هو الإي سي جي. الأيونات دي يا عمنا كانت أيونات مين؟ كانت أيونات الصوديوم والبوتاسيوم والكالسيوم. معايا؟ الصوديوم يا مستر موجب 1 والبوتاسيوم موجب 1 والكالسيوم بموجب 2. فالأيونات دي يا مستر الشحنات بتاعتها تبقى موجب 1 وموجب 2. طيب موجب 1 وموجب 2. كلمة موجب 1 فقط لا، موجب 2 فقط لا، موجب 2 وموجب 3 لا، هي موجب 1 وموجب كام؟ 2. فالإجابة عندك دي. سؤال 25 يا صديقي بيقول لك يحتوي كاتيون وانيون كل مركب من المركبات الأيونية التالية على نفس العدد الكلي من الإلكترونات عدد. طيب كل مركب من المركبات الأيونية. ماشي. نبص كده عندك الليثيوم والهيدروجين. بص الليثيوم لما اتحد مع الهيدروجين، الليثيوم الليثيوم كان عدده ذري 3 يبقى عنده 3 الكترونات، ففقد الكترون يبقى عنده 2 الكترون. الهيدروجين عدده الذري 1 اكتسب الكترون فبقى عنده يا عمنا 2 الكترون، فكده الكاتيون والانيون متساويين في عدد الالكترونات. نفس الفكره عندك هتلاقي عند ال NaOH. الصوديوم عدده الذري 11 فقد الكترون يا مستر، فكده الكاتيون بقى عنده 10 الكترونات. الانيون اللي هو ال OH على بعض، الاو يا مستر عدده الذري 8 فعنده 8 الكترونات، والهيدروجين عدده الذري 1 فعنده يا مستر الكترون 1، فكده 8 1 9 واكتسبوا الكترون يبقى 10. كده 10 بتساوي 10 برضه نفس الفكره. يبقى دي ما تنفعش، يبقى دي ما تنفعش. لو جيت بصيت على NH4 هتلاقي ان النيتروجين عدده الذري 7 اهو، والهيدروجين عدده الذري 1 بس في 4 منه، يبقى كده يا مستر مجموعهم 4. 7 زائد 4 11، بس خلي بالك لان NH4 موجب والاف هو اللي سالب، فكده دول لما يكتسبوا او انا اسف لما يفقدوا الكترون يبقى مستر عدد الالكترونات هنا 10 في الكاتيون. طب في الانيون الفلور عدده الذري 9 اكتسب الكترون، يبقى كده مستر عدد الالكترونات 10، يبقى دي كمان ما تنفعش. طب بالنسبه للتي اي سي ال 4 ايوه هي دي الاجابه. ليه؟ لان التي اي سي ال 4 اصلا كان مركب تغلب عليه الصفه التساهميه، صح ولا لا؟ مش مركب ايوني اساسا. تي اي سي ال 4 ده مش مركب ايوني، لان هو يا باشا بيتكلم عندك عن مركبات مين؟ ايونيه. ما تنساش عندك الامثله عشان خاطر ربنا، لان الامثله هي اللي هتحفظك الكلام. يعني بص مثلا فين المركبات الايونيه؟ احنا المفروض واخدين امثله المركبات الايونيه، او قصدي واخدين امثله المركبات التساهميه. امثله المركبات التساهميه فين؟ اجيبهم لك دلوقتي خالص اهو. تعالى تحت صغر دي شويه معلش، دقيقه واحده بقى لحد بس ما تستجمع قواها. يلا يا ابويا بالله عليك احنا ورانا امتحان اهو. بص رابع كلوريد التانيوم، رابع كلوريد التانيوم امثله على الروابط مين؟ التساهميه القطبيه، فالمركب ده مش مركب ايوني. طيب سؤال 26 بيقول لك 4 عناصر لها الصيغه الافتراضيه التاليه: W ب 16 وY ب 11 وM ب 9 وX ب 1. بص ده الهيدروجين يا مستر، ده العدد الذري 9 ده الفلور، احفظهم بقى معايا، ده الصوديوم العدد الذري 11 والعدد الذري 16 ده الكبريت. اي زوج من ازواج الصيغ الكيميائيه التاليه يحتوي على رابطه تساهميه قطبيه، رابطه تساهميه قطبيه. بص واي مع اكس، واي ده الصوديوم، اكس ده الهيدروجين، ده كده هيدريد الصوديوم، ده مركب ايوني ما ينفعش. بس انا عايز الزوج اكس مع ام، الاتش مع الاف، الهيدروجين مع الفلور بيكون هاليد بتاع ده هيدروجين. معايا اهو هاليدات الهيدروجين يا مستر مركبات تساهميه قطبيه، فرق السلبيه يا مستر عندك هنا عالي اكبر من 4/10، فكده ده مركب تساهمي قطبي اهو، ده عنده رابطه تساهميه قطبيه. Y2W، Y2W يعني Na2 مع الكبريت اللي هو S. مستر ده عنصر من ال1A مع عنصر من ال6A، يبقى دي رابطه ايونيه ما تنفعش. تعال عندك هنا X2W، X اللي هو الهيدروجين، و W يا مستر اللي هو الكبريت ال H2S، ال H2S ماشي. MX فين؟ MX M ده الفلور والاكس ده الهيدروجين، يبقى ادي ال HF. فعلا يا مستر دي الاجابه، ال H2S وال HF دي يا مستر عندك رابطه تساهميه قطبيه. طب ليه W2 X2 يا ابويا؟ X2 كلمه ال H2 يعني دي رابطه تساهميه نقيه. W2 ده يا عمنا W2 دي مش تنفع برضه، مش تنفع، يبقى دي برضه مش تنفع. فالاجابه دي عندك مش تنفع، لان الرابط هنا تبقى رابط تساهميه مين؟ قطبيه. هي المفروض X2 وM2 تمام، هتبقى ال F2 وال H2 هنا F مع F او H مع H هتبقى رابطه تساهميه نقيه. عموما كده الاجابه دي مستبعده، الاجابه اللي احنا متاكدين منها هي مين؟ ج. طيب خش على سؤال رقم 27. بيقول لك الشكل التالي يوضح التركيب الالكتروني للمستوى الخارجي لبعض عناصر الدوره الثالثه في الجدول الدوري. ده عنده الكترون واحد، وقال لك خلي بالك في الدوره الثالثه، يعني ما تقوليش ده الهيدروجين، ده في الدوره الثالثه يبقى اكيد تبع عنصر 1A. طب ده حواليه 7 يبقى اكيد ده مستر ال 7A. ده 1 2 3 4 5 6، ده حواليه 6 تمام، ده حواليه 2. طيب ركز بقى معايا. فيكون المركب التساهمي هو دي مع زد، ما ينفعش دي مع زد هنا. ليه؟ لان ده مركب من 1A مع مركب من ال 7A. طيب
اكس مع زد 2، اكس مع زد 2. طيب صلى على النبي، اولا ده عنده نقطتين وده في الدوره الثالثه، يبقى برضو ما ينفعش يكون عندك الهيليوم، خلي بالك، يبقى ده المفروض ان هو من 2 ايه، اكس زد 2، ادي اكس وادي زد، ده فلز وده لا فلز، ما ينفعش برضو يا مستر عندك يكون مركب تساهمي. واي زد 5، فين واي؟ ادي واي، واي معلش كده، معلش واي هنا مفروض ادي الواي وادي الزد، واخد بالك ان هو بيقول لك واي زد 5. طيب وهنا بيقول لك دي 3 واي، فين الدي؟ الدي يا عمنا اهو، وادي ده الواي. طيب خلي بالك ان الواي ده، معلش عشان برضو هنا برضو في غلطه ثانيه، احنا اسفين لحضرتك، انا اتخنقت من غلطاتي والله اللي هي البسيطه دي. الواي ده هيبقى حوالي 5 مش 6 اهو، ادي الكترون 2 3 4 5، الواي ده تبع في المجموعه 5A. طيب تعال نتاكد بقى، انت تبع المجموعه 5A ماشي، ادي الدي 3 واي، الدي ده يا مستر احنا متاكدين ان هو فلز، والواي ده لسه متاكدين دلوقتي ان هو لا فلز، سواء 5A او سواء 6A، يعني لو انت بس متلخبط او تقول لي يا مستر ملخبطني ولا اي مشكله، 5A او 6A فانت لا فلز، فلز مع لا فلز يا مستر يبقى رابطه ايونيه، واحنا اتفقنا ان انت عندك اكس برضو ده مركب ده رابطه ايونيه، ليه؟ لان الاكس ده يا مستر فلز، والزد ده لسه عارفينه من ال7A لا فلز، يبقى برضه دي نفس الفكره، الدي زد نفس الفكره، يبقى اكيد الاجابه عندك تبقى الواي زد 5. الواي يا مستر من ال 5A او ال 6A لو احنا سيبناها زي ما هي، والزد ده من ال 7A، فالاجابه عندك تبقى واي زد 5، وهو من ال 5A اللي اكد لي ان هو من ال 5A عشان هو بيقول لك واي زد 5. اتفقنا كده؟ ماشي، خش على السؤال اللي بعده. سؤال 28 بيقول لك ايه يا صاحبي؟ الجدول التالي يوضح التوزيع الالكتروني لبعض العناصر. اي الاختيارات التاليه صحيحه. نبص على العناصر يا مستر، ادي اكس ينتهي توزيعه الالكتروني بان بي 6. مستر ما تكملش، اكس ده غاز خامل قشطه. ده ينتهي توزيعه الالكتروني ب 3 اس 1، يبقى انت تابع المجموعه 1 a. ما هو بص على الرقم اللي فوق الاس، طول ما انت نهيت بالاس بص على الرقم اللي فوق الاس. انت نهيت بالبي يبقى بص على الرقم اللي فوق الاس والرقم اللي فوق البي، ادي 5 وادي 2 7، يبقى انت تابع المجموعه 7 a. طيب فبقول لك جزيء زد ثنائي الذره، ماشي انت تابع ال 7 a اكيد لازم تبقى ثنائي الذره. وجزيء اكس احادي الذره صح، ما هو اكس ده غاز خامل والغازات الخامله احاديه الذره، يبقى الاجابه عندك الف. جزيء واي ثنائي الذره، واي تبع ال 1 a ما ينفعش. جزيء زد احادي الذره ما ينفعش ثنائي الذره. جزيء واي ثنائي الذره ما تنفعش، يبقى الاجابه عندك الف من غير ما تفكر كتير. خش على السؤال اللي بعد كده، سؤال 29 من الاسئله اللي حلوه ومقترح ان هو يعني مرجح قوي يجي عليها سؤال. بيقول لك الترتيب الصحيح للجزيئات التاليه حسب القطبيه. خلي بالك من الموضوع ده، تزداد القطبيه بزياده فرق السالبيه. طب يا مستر هو فرق السالبيه بتزداد امتى؟ قال لك فرق السالبيه بتزيد لما البعد يزيد. يعني لو عايز المركب الاكبر قطبيه دور على اكبر فرق سالبيه، يا اخي حتى لايقه كده، الاكبر قطبيه الاكبر فرق سالبيه. طب عشان ادور على اكبر فرق سالبيه هات اكبر بعد. طيب بص على اكبر فرق سالبيه H2 مستر، H مع H يبقى ده فرق السالبيه بصفر، فما ينفعش ده مستر عندك خالص اصلا، ده ما ينفعش يبقى الاكبر قطبيه، ده الاقل قطبيه زي ما هو فعلا حاطينه كده. بص هحلك السؤال بتركايه، مش ده الهيدروجين ماسك في ذره هيدروجين ثانيه، يبقى فرق السالبيه بيساوي كام؟ صفر، فالمفروض يبقى اقل واحد. فلما تحطه هنا قبل الاخير، يعني قبل قصدي يعني انت بتقولي هنا الميه اعلى في فرق السالبيه والاكبر قطبيه، اللي بعدها على الهيدروجين على طول ما تنفعش. الهيدروجين حطه في النص ما ينفعش، الهيدروجين حطه في البدايه ان هو اكبر فرق سالبيه يعني اكبر قطبيه ما ينفعش، فاكيد الاجابه الف من غير ما تفكر. فاهم حاجه؟ ايه ده مثلا ان السؤال ده حل؟ والله لا ده حله، دي طريقه حله، ان انت هتركزش غير على الهيدروجين، الهيدروجين اللي هو ال H2 فرق السالبيه بيساوي صفر، يبقى ده اقل قطبيه عندك لانه اقل فرق سالبيه، فالاجابه عندك هتبقى الف من غير ما تفكر كتير. سؤال 30 من الاسئله الحلوه، بيقول لك ده مركب ما الرابطه الاكثر قطبيه في مركب الهالو، المفروض ده الهالوسان، يعني سيبك من ده اسمه الهالوسان، ده هتاخده في ثالثه ثانوي باذن الله في العضويه. في مركب الهالوسان ماشي، ما يخصناش الاسم، يتحرق الاسم احنا مالناش دعوه. انت عايز الرابطه الاكثر قطبيه يبقى اللي عندها اكبر فرق سالبيه. اغنيه والله العظيم. طب اكبر فرق سالبيه يبقى دور على اكبر واحد في السالبيه واصغر واحد في السالبيه، الفرق اللي ما بينهم هيبقى كبير. مثلا هو مين اكبر عنصر في الجدول الدوري سالبيه كهربيه؟ الفلور، يبقى دور على الفلور مع حاجه. بص يبقى كده الرابطه اللي ما بين السي والاتش ولا السي والبي ار ولا السي والسي ال ولا السي والاف، اكيد السي والاف. ليه؟ ما هو كده كده ده سي وده سي وده سي وده سي، يبقى السي وحاجه ثانيه. تختار الحاجه الثانيه الاكبر في السالبيه ولا الاقل في السالبيه؟ اختار الاكبر يا مستر في السالبيه. مين اكبر في السالبيه؟ الفلور، يبقى الرابطه الاكبر
في السلبيه، اكبر فرق في السلبيه اهو، الرابطه الاكبر فرق في السلبيه هي اللي ما بين الفلور والكربون. تمام؟ على ما اعتقد يعني الكربون ب 2.5 والفلور ب 4، ففرق السلبيه هنا يبقى 1.5، فدايما يا مستر الرابطه دي هتلاقيها الاكثر ايه؟ قطبيه. طيب على العكس هنا مثلا ده ب3 وده ب2.5، ففرق السلبيه تلاقيه بنص. واصلك المعلومه؟ هنا تقريبا تلاقيه 3.1 او 3.2. فانا عايز اكبر فرق في السلبيه، يبقى ادور على اكبر عنصر في السلبيه الكهربائيه اللي هو الفلور مع العنصر الثاني، كده كده هم مشتركين في الكربون، يبقى خلاص يبقى هات الاكبر اللي هو الفلور. اي من ذرات الهالوجينات المحيطه بذره الكربون تكون اكثر جذبا للالكترونات الرابطه؟ اكثر جذبا للالكترونات الرابطه هي الاكثر برضو يا مستر سلبيه كهربائيه. مين اكثر سلبيه كهربائيه؟ الكلور ولا البروم ولا اليود ولا الفلور؟ الفلور. طول ما الفلور اكبر سلبيه يبقى هي هتجذب الالكترونات ناحيتها اكتر، دي اللي هتبقى اكثر يا مستر جذبا لمين؟ لالكترونات الرابطه، يبقى برضو الفلور. سؤال 32 بيقول لك لديك العناصر التاليه A18 B35 ماشي A20. بص A20 ده هو الكالسيوم وده تبع المجموعه 2A، يبقى ده فلز. B35 لسه كنا جايبينه ان هو البروم وده تبع المجموعه 7A. A18 ده الارجون وده غاز خامل. اي العبارات التاليه صحيحه؟ البي سي 2 مركب ايوني. بي سي 2 بص، اولا السي مبدئيا هو الكالسيوم هو الفلز، والبي يا مستر هو البروم هو اللافلز. المفروض ان احنا بنكتب الفلز بعد كده اللافلز، يبقى دي الاجابه دي غلط، يبقى دي كده غلط. هو فعلا مركب ايوني بس ما ينفعش يبقى صيغته بي سي 2، احنا هنكتب السي بعد كده نكتب البي. الكالسيوم هو اللي تكافؤ ثنائي، فهتبقى سي بي 2 معايا، هتبقى سي بي 2 مركب ايوني صح. والبي 2 مركب، البي 2 يعني البي مع البي اللي هو البروم مع البروم، اللي هو يعني واحد من 7 اي مع واحد من 7 اي، الذره مع نفس الذره، فهتدينا مركب فعلا تساهمي صح، حتى كانت رابطه تساهميه نقيه. ايه لا يتفاعل مع نفسه؟ فعلا يا مستر ايه ده غاز خام لا يتفاعل مع نفسه، يبقى الاجابه عندك ج، من غير ما تفكر في الباقي بالله عليك ما توجعش دماغي معايا. سؤال 33 يوضع الرمز العلامه الجزئيه الموجبه اعلى يمين. خلي بالك عندك علامتين، موجبه جزئيه وسالبه جزئيه. الموجبه جزئيه بتتحط على الذره الاقل في السلبيه، والسالبه جزئيه بتتحط على الذره المفتريه الاعلى في السلبيه. فالموجبه جزئيه تتحط على الذره الاقل سلبيه في الجزيء القطبي صح، ما هو لازم الجزيء يبقى قطبي. الايون الموجب طول ما انت عندك ايون موجب وايون سالب يبقى المركب ده مركب ايوني، فاهم حاجه؟ وما بيبقاش عليه جزئيه، بيبقى كامله شحنه كامله. الذره الاكبر سلبيه لا بيبقى عليها سالبه جزئيه. سؤال 34 طاقه وضع جزيء الاكسجين. بص خلي بالك طاقه وضع الجزيء احنا اتفقنا ان احنا لما جينا شرحناها بصينا لما الاو اللي هي ذره الاكسجين وذره الاكسجين طاقه وضع الذره دي كانت عاليه وطاقه الذره دي كانت عاليه، لما اتحدوا مع بعض كونوا جزيء مستقر، والاستقرار عكسي مع الطاقه. بمعنى مش انت كونت جزيء الاستقرار عنده عاليه، الاستقرار عنده عالي يبقى طاقته قليله. وشبتها لك قبل كده قلت لك لما الواحد يبقى قاعد مستقر كده في كامل في نفسه كده فطاقته بتبقى قليله، لكن واحد مهايبر فاهم مش مستقر فتلاقي الطاقه عنده مالها عاليه، يبقى الطاقه عكس مع الاستقرار. فانت لو جزيء خلاص يا مستر انا مستقر يبقى طاقتي قليله، طاقه وضعي قليله. لكن لو انا لسه ذره، الذره غير مستقره، الاكسجين لوحدها غير مستقره، الاكسجين لوحدها غير مستقره، عايزين يا مستر يقربوا من بعض ويكونوا عندك جزيء صح؟ فانت غير مستقر وانت غير مستقر، فانت طاقتك عاليه وطاقتك عاليه، يبقى مجموع طاقتكم اعلى من مجموع او اعلى من طاقه مين؟ اعلى من طاقه الجزيء، لان احنا اتفقنا الجزيء طاقه وضعه اهو، احنا اتفقنا اصلا الجزيء طاقه وضعه اقل من مجموع طاقتي وضع ذرتين، يبقى الاجابه عندك ب. 35 الرابطه في جزيء كلوريد الهيدروجين. ماشي كلوريد الهيدروجين رابطه تساهميه قطبيه، لان فرق السلبيه بينهما بص لو الفرق بصفر يبقى رابطه تساهميه نقيه، لو اكبر من صفر لحد 4/10 يبقى رابطه تساهميه غير قطبيه، لو اكبر من 4/10 واصغر من 1/7 يبقى رابطه تساهميه قطبيه، لو اكبر من 1/7 يبقى رابطه ايونيه. فتقول ان ده رابطه ايونيه، رابطه قصدي تساهميه قطبيه يبقى اكبر من 4/10 واقل من 1/7 يبقى الاجابه عندك. سؤال 36 يا صاحبي بيقول لك الجدول المقابل يوضح العدد الذري كل من العنصرين اكس وواي وشحنه ايون كل منهما. بص معاك عنصر اكس وعنصر واي وشحنتهم لما يتحدوا مع المغنيسيوم، خلي بالك ان المغنيسيوم ده فلز. طيب ما نوع الارتباط الذي يحدث بين العنصرين اكس وواي؟ يبقى انت هتجيب عنصر اكس وهتجيب عنصر واي وهتعمل بينهم ارتباط. طيب وما صيغه المركب الناتج من ارتباطهما معا؟ بص صلى على النبي، قال لك ان العدد الذري للعنصر اكس بان والعدد الذري للعنصر واي بان زائد 1، يبقى واي بعد اكس على طول في الجدول الدوري صح؟ ما هو قال لك ان زائد 1، ما هو لو ده بان يعني لو مثلا ب 10 يبقى ده ب 11 يبقى ده اللي بعديه، فاهم حاجه؟ شحنه الايون بقى ماشي، قال لك العنصر اكس لما اتحد مع المغنيسيوم شحنه الايون كانت بالسالب 2،
شحنة الأيون كانت بسالب 2. يبقى أنت تبع المجموعة 6A. سهلة. عرفت إزاي؟ هتفهم يا صاحبي. أنا شحنتي بسالب 2، يعني أنا هكتسب 2 إلكترون. طول ما أنا اكتسبت 2 إلكترون يبقى أنا مستر كنت في المجموعة 6A واكتسبت 2 إلكترون عشان أبقى شبه أقرب غاز مين؟ خامل. طب ما هو لو أنا من ال 6A وأنت اللي بعديا يا واي يبقى أنت تبع ال 7A، يبقى واي كده تبع ال 7A. طب ما واي طول ما هو 7A يبقى يكتسب إلكترون واحد فيبقى شحنته بسالب 1. فلو عملنا يا مستر مركب ما بين 6A و 7A، X تكافؤ ثنائي، Y تكافؤ احادي، هنبدل التكافؤات. 6A و 7A ده لافلز ولا فلز، يبقى نوع الرابطه هنا او نوع الارتباط ارتباط تساهمي، لان ده لافلز وده لافلز. يبقى الاجابه لا ب لا ج، الاجابه لا ب لا د. طيب هتبقى ايه بقى؟ مش Y ده تكافؤ احادي وX تكافؤ ثنائي، فهتبقى XY2 XY2، فالاجابه عندك تبقى رقم ب. طيب خش على السؤال اللي بعد كده. اي المركبات التاليه يحتوي على نوعين من انواع الروابط؟ طيب BCl3، ادي البي CL3 ده لافلز وده لافلز، فنوع الروابط هنا تساهميه بس. NaCl ده فلز وده لافلز، يبقى نوع الرابطه هنا رابطه ايونيه. انا عايز نوعين. NaCN خلي بالك ده فلز ودي مجموعه ذريه سالبه، ده موجب وده سالب، يبقى في رابطه ايونيه. وما بين الكربون وما بين النيتروجين، يعني ما بين اللافلز واللافلز في رابطه تساهميه عشان يكون المجموعه الذريه. فهنا في رابطه تساهميه، وما بين المجموعه الذريه السالبه وما بين يا مستر الايون وموجب في رابطه ايونيه، يبقى المركب ده فعلا عنده نوعين من انواع الروابط الكيميائيه. اي المركبات التاليه يذوب في رابع كلوريد الكربون؟ خلي بالك من الحته دي بالله عليك، كلمه يذوب في رابع كلوريد الكربون دي كنايه عن مركب تساهمي، لان المركبات التساهميه غالبا لا تذوب في الماء وتذوب في المذيبات العضويه مثل البنزين ورابع كلوريد مين؟ الكربون. دي رابطه ايونيه MgCl2. K2CO3 مجموعه ذريه سالبه الكربونات CO3، وعندك الفلز الصوديوم يبقى برضه يا مستر مركب ايوني. NaCl مركب ايوني، والمركبات الايونيه لا تذوب في المذيبات العضويه مثل رابع كلوريد الكربون، بل تذوب في المذيبات القطبيه مثل الميه. ده يا مستر هيدروكربونات، والهيدروكربونات يا مستر اللي هو عباره عن كربون وهيدروجين، دي مركبات تساهميه، والمركبات التساهميه فعلا بتذوب او تذوب في المذيبات مين؟ القطبيه. يبقى المذيبات قصدي العضويه اللي هي رابع كلوريد الكربون، فالاجابه عندك هتبقى ج. سؤال 39 بيقول لك مع عدد الكترونات الرابطه في جزيء CO2. بص CO2 عباره عن كربونه يا مستر اهي ارتبطت باثنين اكسجين، ماشي. الكربون على الذري 6 يبقى توزيعه 2 4، فادي الكترون 2 3 4. الاكسجين على الذري 8 فيبقى 2 6، ادي الكترون 2 3 4 5 6. فرداني مع فرداني ربط. ركز هنا بقى، هنا نفس الفكره يا مستر، الستة بتوع الاكسجين فرداني مع فرداني رابطه، وخلي بالك الفرداني ده مع الفرداني ده هيعملوا رابطه، فهتبقى دي رابطه اسمها الرابطه المزدوجه. هو ده قصده عليها، هو بيقول لك مع عدد الكترونات الرابطه المزدوجه في جزيء CO2 معايا. ادي نفس الفكره كمان هنا عندك الفرداني ده مع الفرداني ده عامل الرابطه دي، فدي يا مستر رابطه مزدوجه ودي رابطه مزدوجه. هو بيسالك بقى عدد الكترونات الرابطه، هنا قصده على الرابطه المزدوجه. الرابطه المزدوجه هنا ادي فيها 4 الكترونات، 4 الكترونات، يبقى الاجابه عندك 4، لان هنا قصده هنا بص يعني المفروض تزود كلمه هنا الرابطه المزدوجه، بس هو ما قالهاش. انت عارف ان الاكسجين تكافؤ ثنائي، فاكيد لما هيتحد مع الكربون هيعمل رابطه ايه؟ مزدوجه. يبقى الرابطه دي اللي هي الرابطه المزدوجه عندها 4 الكترونات، والرابطه دي اللي هي الرابطه المزدوجه عندها 4 الكترونات. سؤال 40 بيقول لك ايه؟ اي مما يلي يوصل التيار الكهربي؟ يوصل التيار الكهربي KCl سوليد، ده مركب ايوني فعلا، بس في الحاله الصلبه ما ينفعش. HCl جاز، يعني يا مستر مركب تساهمي ومذاب في البنزين. خلي بالك اي مركب دايب ومذيب عضوي ما ينفعش يوصل تيار كهربي. C2H4 تمام، مذاب في رابع كلوريد الكربون نفس القصه، ما تنفعش. يبقى الاجابه بالاستبعاد عندك هي ج. ليه؟ لان ال HCl اللي احنا كنا متفقين يا عمنا في الشرح اهو ان المركبات التساهميه لا توصل التيار الكهربي، بس خلي بالك المركبات التساهميه فعلا لا توصل التيار الكهربي، بس فين اهو مواد صلبه او سائله وغازيه لا توصل التيار الكهربي. ليه؟ قالك لانها تكون في صوره غير متأينه، بتكون يا مستر في صوره غير متأينه، ما بتكونش على هيئه ايونات، الا ان بعض محاللها مثل ال HCl توصل التيار الكهربي. وخلي بالك هنا قالك ان ال HCl يكون على هيئه محلول مش على هيئه غاز. يعني يا مستر احنا ما اخترناش ال HCl غاز، انا اخترت ال HCl محلول، اللي هو ال HCl دايب في ميه، يعني يا مستر محلول هتلاقي مكتوب كده تحتيه AQ،
يبقى ال HCl هو مركب ايوني، مركب تساهمي، ولكنه يوصل التيار بين الكهربي بسبب انه لما بيتحط في الميه بيوفر ايه؟ ايونات. كده احنا خلصنا معاك لحد سؤال كام؟ 40.